يعرف يتكلم. احنا قلنا يعرف. نقول لك حاجه، ما تكونش الذاكرة نتاعنا صغيره. ما فهمتش انا. احنا كي جا صبري لموشي، والله قلنا في ال conférence de presse الاولانيه، الناس الكل قالت والله يعرف يحكي و il est direct، والله ونحب، on a besoin de ce genre de discours، والناس الكل ثمنت الكلام اللي قال. معناها بعد الكلام طلع. بعد حاجه. اليوم إيه، اليوم نحب نعرف شنو اللي كان صاير في l'équipe nationale. معناها الملاعبيه مش ما المشاكل، اللي ما يلعبش متقلق، ما فهمتش معناها. اي، انت تو نقطة مهمة قال عليها حمدي، راهو النجم الاول كي جينا تونس كاملة مشينا في نفس الثنية، اللي l'entraîneur معناتها يحكي مليح، يوصل المعلومه، اما في ال vestiaire هو اما بعد معز، اما بعد dérapa راه. اي. عمل ثلاثة اربع ماتشات ما قصرش، حتى الماتش نتاع النمسا مريقل. بعد ما نعرفش كيفاش فما حاجة صايرة الداخل ما فهمناش شنو. تبدل التكتيك، تبدل الجو، تحس الامور. ما كانتش. انا حكيت. حتى الانضباط التكتيكي في ال terrain، من كنا 4 4 2، deux attaquants قدام، ما عادش جمله، فقدناها جمله. دخلنا بلجيكا طاح ال moral، وزدنا في بالنا باش نعاودوا نرجعوا ماتش الاولاني، زدنا عاودنا طحنا. فما حكاية مش عادية في قبيلة قلت حاجات مهمين. هو ما عرفش كيفاش يختار الاسماء اللي يلزمها تلعب والتكتيك اللي لازم يلعب به. اي، تو ما ندخلوش في التكتيك. الحاجه الباينه، انت تو قبيلة قلتها، راهو مدرب راهو عنده 26 لاعب، راهو 26 مش نفس ال caractère. قلت حاجة قبيليك، نجم خالد يحكي معايا قدام العباد، معناتها الاولاد في un groupe، نتقلق. كي يحكي معايا راس راس ويقول لي ها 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 كي تقبلها. نقبلها منه، خاطر فما لاعبين راهو تقول له قدام العباد راهو بالحق يخرج من الستار جملة. donc يمكن المدرب كبرت عليه ولا ça y est، معناتها خاطر دخل في كيما خاطر اللاعبين تحب ولا تكره، باش تدخل تحكي ب façon صعيب برشا مع 26 لاعب، راهو تحب ولا تكره ال vestiaire vestiaire. معناتها لو فما لاعبين لازمك تعرف كيفاش تتعامل معاهم. فما لاعبين كي تخدموا اكثر ينجم يطاوعك، كي تعيط عليه اكثر يطاوعك، كي مثلا تفسر له. فما اللي تاخذوا بالسياسه. صحيح. فما اللي يقبل العياط. حتى في العالم الكل. تعيط عليه نخرج من اللعبه. جدا نحن فما مدربين معناتها راناونا تبدا داخل الماتش تخرج من عنده تقول عبارة انت مثلا ناخذ gardien، انت اقوى جول في العالم، arrière droit، اقوى تقرا مش لاعب، تعرف روحك مش الناس تقرا اليوم، راهو في بالك اليوم قرايه، فما عباد تقرا على ال psychologie. على ال psychologie نتاع الملاعبيه، وتقرا les discours، كيفاش يخاطب، كيفاش يعمل ال gestuelle نتاعو، كيفاش يغزر. راهو الناس تقرا فيها. معناها نحكي لك في les boss نتاع الشركات الكبار اليوم في العالم، كي يخرج يعمل discours ولا يخرج يعمل speech باش يحكي مع الخدم نتاعو، فما راهو الناس قاعدة تلقى عنده معناها ال psychologue نتاعو، تلقى عنده الناس اللي تحضروا، وتلقاها هي قرايه، ناس إيه تقرا محضروا، ما ينجمش يكون. عطيتك l'échelle نتاع خدمة معناها. الناس تشوف هيرفي رونار قاعد ويضرب على الطاوله، اما هو تلقى هذاك كل حاضر في ذهنه، يعرف روحه بالكلمة شنو باش يقول. كل geste محسوب. voilà، donc juste نذكركم زاد انه تاريخيا نتائج مقابلات المنتخبات اللي غيرت المدرب نتاعها في المونديال، كنا تعادلات علي السلمي مع تونس في عام 98، كنت نحى كاسبرزاك، تعادل مع رومانيا 1-1. 98 زاد كيف كيف، سوكيم كوريا الجنوبية تعادل مع بلجيكا 1-1. وفي 98 نفس المونديال، محمد الخراشي من السعودية تعادل ضد جنوب افريقيا وقت 2-2. هنا نحكيو على النتائج، ان شاء الله اليوم تعادل يا خويا، على ان شاء الله خير من التعادل، ما حتى التعادل. ما نجموش نعملوا اتعس من توريت اليوم الرجه وكذا، وشنو مش يبدل المدرب. حتى كان قعد مش impossible باش نعملوا ماتش اخي من اللي عملناه contre السويد، فهمت؟ ومقابله زاد بلجيكا قلنا impossible نعديو ماتش كيما اللي تعدى، زدنا كيف ماتش. فما حاجات تعاود، هذيك اللي قلق. فما حاجات اللي تعاونوا ماتش بلجيكا تعاودوا ماتش. خليت حتى جواريك مش مرتاح. اخي بحاجة كي شو كي ماتش بدل ال système، بدل شوية اللعبيه. ليه خلط شنو نقصد؟ سامحني عندي نحكي على ال comportement تاع الجوارات، فهمت؟ ساعات نجم راهو انت في ماتش تتعدى بجنب الحدث، اما ماتش في cycle نتاع خمس ستة ماتشات يجيك واحد اثنين. اما نحن ال comportement نتاعنا في ال trois matchs الاخرانيين قاعد يتعاود. تو مثلا فما حاجه راهو حد ما يحكي عليها، قاعدين نحن مركزين على l'entraîneur، الجو هي وال qualité نتاع الملاعبيه وين؟ هي عارفين. ماتش اثنين ثلاثه، هي وين ال qualité؟ احنا à part match عليها، اما المدرب ما عرفش شنو يخرج منها. المدرب ما عرفش شنو يخرج منها. انت كي تجي 3 4 شهور تلعب 4 3 وبعد تجي اول ماتش في ال coupe du monde نلعبوا قاعدين impossible في اي، شوف كي نبداو نحكيو في niveau عالي. Des joueurs professionnels، مش كي بدل l'entraîneur système تضيع فيها الناس الكل. معناها كلامك فهمني؟ صحيح. Donc خاطر الملاعبية راهم ال qualité يتحملوا مسؤولية زاد. Voilà. تبدا واضحين. ال qualité نتاع الملاعبيه نعرفوا ال majorité، نعرفوا ال majorité يلعبوا، est-ce que هي بيدها ال valeur نتاعهم؟ فما valeur ajoutée؟ ما فماش. المدرب عنده دور ما كبير. ريناش هذا الكل. مفهوم. باش donc يكون du واحد. coup match بلجيكا كان signé خايب، فهمني؟ إيه، من بعد في ال terrain برشا ملاعبين ماتش بلجيكا ما لعبوش. فما خمسة ملاعبين ما لعبوش، لعبوا ماتش سويدا ما مش موجودين، donc معناها لهنا كلامك تصديق لكلامك. فهمت؟ معناها زاد ال qualité باش نتاع الملاعبيه ماهيش حاجه. باش تكون فما مصداقية في كلامنا، c'est vrai que l'entraîneur يتحمل مسؤولية كبيرة في اللي صاير، لكن زاد الملاعبيه كما قلت qualité نتاع الملاعبيه زاد تحكم. معناها حبيت نقول لك اللي اليوم à l'échelle هذا نتاع الملاعبيه اللي يلعبوا في l'équipe nationale، ما تستنيش انت مدرب باش يوريك وقفتك، فهمتي ولا باش يوريك. C'est vrai يحط لك dispositif وكذا، لكن انت في ال terrain زاد واش علمك كيفاش باه، هو راهو ال chiffre وحده معناها يحكي، لانه من 5 بونت وقبلنا 3 بونت على اخطاء فرديه، نفهموا حتى ال qualité نتاعنا والاخطاء الفردية اللي يعملهم ملاعبي وما عنده فيهم حتى دخل المدرب. صخيري، روحنا عن صخيري، من احسن الملاعبيه في تونس في السنين الاخرى، يلعب في le niveau، ال qualité موجودة وغيره. ال qualité في les deux matchs نحكي، مش ال qualité. نعرف، نعرف، احنا انتظاراتنا من ال qualité عندنا هذاك احسن، ما ينجمش ال qualité نتاعو تكون معناها فيها ال doute، و avec ça غلطت غلطه fatale. وانا حبيت نسالكم على زوج سؤالات توفيسه فيسه، لكن شو يقول السخيري قبل الماتش؟ يقول عندي زوج حلول بعد الخطا اللي عملته، يا نسيب يعني نعزل معناها ونتلاشى، او نتحمل المسؤولية نتاعي ونرجع اقوى ضد اليابان. شخصيتي القوية نتمنى تخليني فخور بروحي. شكون عنده له تعليق على التصريح هذا اللي نقعدوا ديما في اطار الكلام والكلمة اللي تتقال وقت اللي لازمها تتقال؟ اللي honnête، معناها قال اللي يلزمو يتقال وكهو، معناها ما عندكش حل اخر. اليوم ركيزة من الركائز، تحب ولا تكره، السخيري ما نجموش نشكوا في ال qualité نتاعو. و capitaine. و capitaine في l'équipe nationale. اليوم غلط، c'est vrai غلط غلطه معناها ما ترحمش، معناها غلط تخلص كاش. اليوم ما عندكش حل، كهو تنساها وجديد تعاود تصلح ماتش. قولي معز، كمل على فما حاجة في المدة الاخر نجم نكونوا qualité نتاعنا ب joueurs كيما تحكي انت، ما عندناش qualité نتاع المنتخبات الكبيره، mais الحاجة الباينه اللي نحن ذهنيا ماناش حاضرين ال compétition هذه ذهنيا، خاطر انت كي يجيك واحد اثنين في ماتش يتعدى مش forme، اما نحن راهو بالسبعه ثمانية كل ماتش، راهو هذه حاجة كبيره. راهو علاش هو اكثر حاجة ركز عليها المدرب تو ذهنيا، خاطر تحس اللاعبين، خاطر تو مثلا فما مقابلات. اش معناتها واحد مش حاضر ذهنيا في مونديال؟ ذهنيا تنجم تكون راهو انت باش تحضر المونديال، راهو تبدا من شفت النهار اللي تدخل فيه stage، تحط sac باش تمشي لكاس العالم، مازالوا 3 جمعات، شهر، ça y est دخلت في ال coupe du monde. نحن قبل ماتش السويد لعبنا بتشكيله، دخلنا ماتش، هي normalement المقابلة الاخرى هي اللي باش تدخل فيها ال compétition. المنتخبات الكل في الماتش الاخرانيين نتاعهم لعبوا بال équipe type نتاعهم حتى 60 70 دقيقه. قبيلة زاد نحكيو على التصريحات نتاع، انا فما الجملة الاخرى وفيها deux volets. Volet الاول باش نسالك، اليوم دحمان normalement هو الاساسي، او حتى قال انا اختار déjà، واختياره على دحمان الناخب الوطني الجديد هيرفي رونار. اليوم est-ce que الدحمان وجوده حماية للشامخ والا تحميل مسؤولية للشامخ زاد؟ هذه ولا هذه؟ والله اكثر حماية للشامخ. شوف. هو deux choix، هو اللي قرر في الاخر، انت تعطي رايك لهنا في كل واحد، اما هو يعيش غاديكا من داخل. نحب نفهم ساعات les entraîneurs كيفاش ينجموا يخمموا. هو يحب، هو تصور حمايه، حتى هو عنده gardien expérimenté، حتى دحمان عنده خبره، لاعب coupe du monde قبل، معناها ينجم. كيما nationale راهي محلولة للعباد الكل، اللي en forme يلعب اكثر لا اقل، لا هذا تابع جمعية هذه ولا هذه كذا. لا، مش حكاية جمعيه، حكاية حراس مرمى. حراس مرمى. اذا كان فما ثلاثة حراس مرمى راهو ثلاثة مؤهلين يكونوا موجودين. صحيح، كل واحد عنده متفاهمين فيه. والمدرب في الاخر هو اللي يقرر حسب اللي ينجم باش يلعب يبدا qualité نتاع relance باهي نتاع دحمان، نجم يلعب عليها، خاطر هما ب trois attaquants باش يبريسي، ونجم يقول لك دحمان يساعدني في ال relance، نزيدو quatrième même axial. ما كانش عنده مشاكل تاع relance، حتى في ساقيه يلعب كورة معنا. خاطر شو قبلنا اللعب مع الشامخ مانيش نصنعوا في اللعب مع الشامخ، déjà bloc نا ديما طايح. حتى مع نحن مع الجابون مش نطلعوا نحن نصنعوا نحن اللعب. ما تطلعش اليوم، شنو باش نقعدوا نعديو coupe du monde نحن في التالي. Il faut pas، مانيش نلوجوا في des arguments علاش يلعب دحمان. معناها مش على هو خاطر المدرب هو اللي لا قرر. مش على خاطر هو يلعب بساقيه، non non، معناها لا، معناها كان انا نحكي لك هو في التفكير نتاعو ينجم يكون عنده لا لا، اسلوب تكتيكي. يقول لك اليوم نلعب هو عنده هو relance. سال سؤال، الزوز صحاح، معناها les réponses معناها تنجم تكون تحميل مسؤوليه، خاطر انت مش تحميه، مناش باش تحميه على المستوى اللي هبطت به. يمكن نقول لك كان تحميل مسؤوليه، نجم نقول لك كانوا الشامخ ما كانش يتحمل وحده مسؤولية ال10 points ما بين بلجيكا والسويد. هو هاني قلت لك اليوم نقول تحميل مسؤوليه، نقول لك نحي اللي قدامه زاد كيف كيف، حتى هما يتحملوا مسؤوليه. اي، واني قلت لك معناها لهنا هذاك كان سؤالي. زيد الشامخ، يجي نقول لك الشامخ مازال جديد في l'équipe nationale، مازال كي حط ثقة في l'équipe nationale. راهو قداش عنده؟ deux matchs amicaux، trois matchs. بالماتش بلجيكا، ماتش السويد وماتش لا لا، نحي السويد. ماتش كندا ولا اي، معناها عندك trois matchs، عندك trois matchs، مازال معناها مش كيما نقولوا عامل عام، عامين، 3 سنين و confirmé وكل شيء. معناها تنجم اللي خسر اليوم يقول لك مني نحمية ومنيش باش نحمية من اللي تتعدى به، فهمت؟ donc نتصور دحمان ان شاء الله ربي يوفقه و il a l'expérience، معناها لعب. ولو انت راك نذكر حمدي معك انت في l'équipe nationale، trois matchs لعبناهم في ال Coupe d'Afrique ذا اللي بدلنا trois gardiens. هذيك شوف، هذيك. لعبنا. لا لا، ثلاثة لعبوا. انا إيه، ثلاثة لعبنا، ما لعبنا، لعبت كيما نقولوا فيها الماتش. لعب الماتش الاخراني. نتاع قداش من ماتش في الكل في ال tournoi لعبوا trois gardiens. اي، لعبوا tournoi. لعب فاروق. معاذ حسن. لعب فاروق ماتش انغولا، نحى فاروق، لعب معاذ حسن. لعب معز حسن، لعب معز حسن، غلط معز حسن، وكلهم غلط راهو نتاع école مش نتاع او حاضر. donc بعد لعب معز، لعبنا. هذيك كانت حماية ولا تحميل مسؤولية؟ شنو؟ حماية ولا تحميل؟ لا، هذيك تحميل مسؤولية على الاخر. شنو حماية؟ طبعا فاروق مش تحميه، فاروق باش تحميه معناها وقتها بال expérience اللي عنده وقتها. بال expérience وقتها تخذيت décision، انا personnellement معناها personnellement مش مقتنع بها. انا مش مقتنع. انه كان مش مقتنع. انا مش مقتنع. انا ترجع لل décision. ترجع l'entraîneur. l'entraîneur. شوف، ما فما حتى entraîneur de gardiens اليوم، او خالد رينا ويعرف، l'entraîneur de gardiens يعطيك رايه، يعطيك هذا الاول وهذا الثاني وهذا، المسؤولية في اختيار ال gardien عند l'entraîneur، فهمني ولا؟ وقتها كي تنحى فاروق انا j'étais contre، خاطر فاروق عمل غلطه faute de main وقتها contre انغولا، انا ثبته mais c'est pas تحب ولا تكره معناها. على خاطر من بعد صارت، تو يحكي كي تو انا باش نمشي معاكم في ثنيه اخرى. نجم علاش كي يجي Hervé Renard تفرج خويا عجبو دحمان من ما غير نحيني من الاغلاط وكل شيء، اقتنع بدحمان. ينجم زاد تو علاش مشينا لدحمان، ينجم مثلا يقول لك انا اخترت المسؤوليه، نجم يحط لك صبري بن حسن. الحاجة هي اللي ناكدوا عليه، اللي باش يلعب هو ولا صبري ولا الشامخ دحمان. شوف في l'équipe nationale. l'équipe nationale. عنده ماتشات presque تفرج فيه presque 13 14 ماتش باش يختار هو اللي الانسب في الاخر، باش يشوفهم، يعرف راهو ال qualité نتاعهم. توا c'est trop tard. هو في الاخر هو باش يقرر. تو اللي باش يصير تو رانا اليوم غدوه الماتش معناها. اللي باش يلعب خويا ان شاء الله خويا. شوف، في l'équipe nationale مش ال club، l'équipe nationale عندك embarras du choix et de qualité. انت خديت trois gardiens، احسن trois gardiens، supposons واحد منهم le meilleur تضرب، شو باش ما هوش باش يلعب الثاني ولا الثالث. donc اليوم الوضعية تتحتم انه يصير changement. الوضعية اللي تحط فيها الشامخ par rapport لعمره، par rapport l'expérience نتاعو، تتحتم انه ترتحه، تحميه، وعندك deuxième gardien d'expérience. donc جات deuxième gardien ماهوش باهي ولا وقتها لا لا، لا. ما عندكش choix، اما اليوم عندك choix، فهمت؟ انا معك، تو مميش زاد حميناه. تعال تو نحكيو، تو جا في مخي مميش زاد جات période معناتها، علاش من الماتش الاول ما نحيناهوش مميش باش حميناه؟ قعدنا نلعبوا. هو كلامك صحيح، خاطر نجم اليوم تلعبوا الشامخ وتصير غلطه اخرى. وتنجم زاد، شوف، فما حاجتين هم، هذيك العلم عند ربي. انا ننوي اني مش نحميك، في كل حالات الحماية كيفاش تكون؟ انه تخبيه كما تقولوا، تخليه يرتاح ذهنيا، كما نقولوا يرجع المخ ويرجع يهرب شوية من ال pression الكبيره. زاد كيما تنجم تحطه من بعد، والحماية كيفاش تكون؟ انه يلعب الماتش اللي من بعده ويعدي لك match extraordinaire ويسترجع الثقة نتاعو ويكمل لك tournoi كبير. donc لهنا ça dépend زاد من ال gardien ومن اللاعب. خلينا في مش نحكي على حارس مرمى. ال niveau نتاع ال compétition، اليوم تلعب في Coupe du monde، تلعب ضد اليابان، déjà marqué، فهمت؟ لازم تدرسها الوضعية الكل، تاخذها من الجوانب نتاعها الكل. مثلا اليوم كان جات تونس تلعب contre هايتي. وال gardien نتاعي غلط باش اللاعب خلي نلعب بيه، تحطه في ماتش اخر اللي نجم حتى هو ما عمل حتى غلطه وتماركي له اربع خمسة buts. شو عملنا jeu مليح. gardien نتاعو سوزوكي. تولي ضريته اكثر من كل شيء. نكمل معك، نكمل باش وريني كيفاش نجموا نلعبوا، فماشي فكرة هكا حاجه، خاطر السيد المدرب حتى تو ما ورا شيء. اما على السيد المدرب اللي ما ورا شيء، نحب réponse صغيرة من عندك انت كمدرب، تخلي ملاعبيتك لاخر وقت ما يعرفوش شكون باش يلعب شكون مش باش يلعب، والا من قبل بليلة ولا قبل بساعات كل واحد تجيبه وتحكي معاه، انت راك هاو دورك، انت راك تلعب، انت راك تعمل، انت مش تلعب، انت كم شنو هو الخيار؟ est-ce que خيار هيرفي رونار ولا خيار واحد اخر؟ كل مدرب وعنده ال démarche نتاعو. اما نحكي لك على الوضعية هذه نتاع l'équipe nationale، apparemment les infiltrations اللي يخرجوا نتاع التشكيلة عامله مشكلة وبنسبة كبيرة ياسر. ما نحبش من الملاعبيه تخرج. بالطبيعة اذا كان تحكي مع الملاعبيه اللي هو قبل بنهار ونهارين مش باش يلعب، مش ناس كل فرد مخهم، مش ناس كل professionnels، فهمت؟ تولي تخلق مشكله. donc احسن حاجة ما تقولش. احسن حاجة في الوضع هذا تخلي الناس كل concentrés في ال réunion technique، كل واحد باش تربح حاجتين، اللي الناس كل concentrés بقل مشاكل، لانه يعني فما ملاعبيه كي يلقى روحه على البنك ولا ما يلعبش ولا هو يبدا اسم كبير ووازن يقلق لك زوز ثلاثة ملاعبيه اخرين، تولي لك مشكلة في ال groupe. donc احسن حاجة اليوم اللي الناس كل خليهم concentrés لاخر وقت. هذوما لعبنا كوره، هذوما احنا الكل ونعرفوها الحكايه. تو نحكي من ال côté نتاع l'entraîneur ونتاع ال joueur. ما خالد نقعد به تو مثلا l'entraîneur كي باش يحط انت ال mise en place نتاعو، ما هو باش يحط la veille du match، باش يحط ولا قبل بنهار، نهار الخميس. يسميهم poste. لا لا لا، شوف، فما خمسة ستة ملاعبيه ظاهرين، خمسة ستة ملاعبيه، voilà، فما ثلاثة اربعة باش يكون فيهم ال doute، ونجم في وسط l'entraînement يبدل لك، يحط لك مرة وسام، مرة حمدي، ما فهمني. اقعد انت خلي الناس كل concentrés وشوفوا بعد نهار الماتش. في الموضوع هذا غادي تعطيني كل شيء، ما قال لك فما قداش قلت ظاهرين؟ سبعة كيكه. ما هكاك، فما ستة سبعة ظاهرين. ستة سبعة ظاهرين، والبقية يورينا كيفاش نجم تكون اللعبة. هاي نقولوا à peu près بين الأصداء وبين اي voilà. اللي الاخبار اللي جاية من المكسيك معناها مش تشكيلتي انا ذي. انا ماذا بيا نعمل معاك دقيقتين في الموضوع هذا، حاول فسر لنا réellement شنو الافكار وخلينا نرجعوا نحكيو على الجابون. حسيت ممكن هو باش يلعب 3-4-3، اما ممكن بعد زاد باش تبدل، باش يبدا بدحمان في ال cage، طالبي axial الاخراني، برون على اليمين، الرقيق على اليسار. علي برون هذيا بعد 6 شهور ما لعبش. حتى انا كيما الماتش الاولاني تفاجات بالتشكيله، كيف كيف المرة هذه عاود تفاجات. هذا هنا ان شاء الله يكون عروس مع الاقل ما. نمشيو 3-4-3، خاطر علاش؟ ديما نحن في الماتشات الكبيرة ديما نلعبوا على الاسلوب نتاع l'adversaire كيفاش باش يكون، وهذا انا يقلقني برشا. يلزمك ديما عندك هوية نتاعك، وبعد كان فما حاجة باش تزيدها بعد انت تزيدها، اما مش من المال تقعد تلعب على الشيء يلعب l'adversaire. تقبل برشا. بالنسبه لي انا نرى انه مثلا تتبدل التركيبة في الوسط مثلا. كمل لي ساعة التركيبة هذه على اساس انه هكا هكايا معناها ومن بعد 3-4-3، خاطر بالنسبة للمنتخب الياباني يلعب زاد هو 3-4-3. عندهم pivot كامادا اللي على اليسار، عندهم pivot ملاعبي برشا يحط rythme، معناها يلزمنا نحصروه، وعندهم ناكامورا على الشيره اليسار اللي هو presque احسن لاعب، احسن لاعب. زاد فما تاكو ما يلعبش اليوم. ان شاء الله. يلعب في سوسيداد لحسن الحظ. ما يجيوش الكل، حتى كان في ال terrain في حاجات اخرى ولا انه جابوني. انا نخير نمشيو لل 3-5-2 تكون اكثر équilibrée. هذوما عندنا بن سليمان، سعد وشوات، هذا normalement. انت بالنسبة لك انت وين تكون خير الامور؟ deux pivots هكايا، نحطوا régisseur قدامهم ونمشيو deux attaquants شوات ووليد سعد، هكا تكون équilibrée. هكا تولي خير. وباش يلقى حنبعل المجربي يلقى حرية، خاطر هو باش يبدا اكثر joueur libre اللي ياخذ الكره ويضرب في الظهر على السعد وعلى شوات. نشوف احنا من هنا الوقت. نحاولوا l'entame نكونوا واقفين مليح، ما نعملوش كيما غلطه الماتش الاولاني، 7 دقائق قبلنا but، نحاولوا نكونوا عاليين، bloc نا عالي برشا، خاطر راهم بثلاثة défenseur ات معناها، خليهم نلزوهم يلعبوا juste على جناب، خاطر déjà بطبيعتنا عندنا علي وكذا يهنيوا معناها من ناحية الدفاع. من ناحية الدفاع ما شاء الله tactiquement منضبطين على الاخر. ونشوفوا ربع ساعه 4 دراجة تعطي، وبعد كان لا قدر الله ما مشيتش نجموا ما نقعدوش 70 دقيقة كيما. انا نتصور entraîneur هذا في ساعة باش حتى كان غلطت يصلح، même mi-temps ينجم يرجعها 4-3، اللي انا نحبذ نمشيو لل 4-3. ممتاز جدا. donc خاطر الوضعية ما تسمحش انك باش تخسر نقاط اخرى. ولا انا بالنسبة لي انا نقدموا القدام، نلعبوا كيما نحبوا، معناها نشيخوا. معناها انت ماكل 5 الماتش الاول، ما عندك ما علاش خاسر، لازمك تقدم القدام وتخلق برشا فرص، حتى كان لا قدر الله خسرت، اما على الاقل ضميرك يكون مرتاح والجمهور يكون شايف ولعبت ضيعت فرص. خلينا احنا لهنا نتفرجوا، ديما نخمم مع الناس اللي غادي اللي متنقله معاك، يخليهم على الاقل خارجين من استاد. ان شاء الله المدرب يعرف كيفاش يهبط التشكيلة والبناك اللي باش يدخلهم ان شاء الله بقدره ربي. انا عندي ثقة فيه، عنده خبره خاطر دوليه، ان شاء الله باش تترجم اليوم في ماتش اليوم ان شاء الله. ان شاء الله الافكار هذوما يزيدوا يترجموا على الميدان. ان شاء الله ربي يسهل، ربي. نكملوا الماتش الثالث مع هولندا. كما قال انا تو اللي قلته هذا راه سهل، اما راه في ال terrain حاجه، خاطر ال niveau راهو عالي برشا، ال niveau نتاع المنتخب الياباني راهو معناها كورة ما تركحش معناها. معقول جدا. نشكرك برشا، يعطيك الصحة وسام. طيب نعاودوا نرجعوا، انا برشا ما نحكيو على ماتش اليابان، نحكيو surtout على المنتخب الياباني، نقاط القوة والضعف نتاعو والتصريحات زاد في خصوص الفريق هذا والمنتخب هذا، هما شي يحكيو علينا. راجعين بعد شوية في نسمه sport spécial coupe du monde. مرحبا سي حمدي. مرحبا بك سي اسكندر. نحب نذكرك انه زميلك في نفس الفريق وزميلك في نفس المركز كان موجود لهنا وجاب 4 على 5. شكون؟ اللي هو معز بن شريفيه. شكون معناها؟ معز بن شريفيه، يعطيك الصحة على 4 على 5. تنشوفوا سي حمدي يفوت ال4 على 5 اقل، en tout cas باش نشدوا في الاخر ال score الاخر المونديال. باهي، اول سؤال سهل على الاخر ودي مفجوع من السؤالات. لعبنا 12 مقابله ضد منتخبات اوروبية في كاس العالم، واضحش؟ 12 ماتش ضد منتخبات اوروبيه، قداش من مرة حققنا الانتصار؟ ما ربحناش، استنى استنى تنقل. باه يا سيدي، نعطيك انا ما ربحناش هكا، ما خليك تقولها. لا، ما ربحناش، لا ذكرت. يا واحد يا اثنين يا ثلاثة. ربحنا في قطر، ربحنا فرنسا. إيه، هذاك هذاك الماتش الوحيد. الماتش الوحيد؟ ها. متاكد؟ ها. اخر قرار؟ الماتش الوحيد. ماتش وحيد، الاجابة صحيحه. اول question في quiz يوبرو. يعطيك الصحة حمدي. اكثر واحد ما عجبتوش انت جاوبت صحيح اللي هو وسام، يعني ظاهره من غادي هذا بيه حتى جاوب صحيح. غلطت عليك اسرابي، حسيته. شنو؟ لا مريقل. اي محضر محضر محضر، ما تشوف اللي من بعد. شكون من زوز ملاعبيه الوحيدين في القائمة الحالية اللي شاركوا في المونديال المرة الثالثة في تاريخهم؟ عندنا 26 ملاعبي، فما ملاعبيه يشاركوا في المونديال المرة الثالثه، لعبوا قبل deux mondials، المونديال هذا هو الثالث. اعطيني وقت، استنى استنى. ما تزربش. اختيارات، نعطيك اختيارات: واحد، اثنين، كيف كيف، ثلاثه. هكا قلت لك واحد، اثنين، ثلاثة قبل، تو واحد، اثنين، ثلاثه، واحد اخر. فما سخيري sûr. باه. فما سخيري sûr، شكون؟ سخيري عمل روسيا. سخيري. وعمل قطر. عمل الثالث، خالد ما تعاونوش. وفما، استنى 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 تنقل، فما ديران برون، هذوما زوز اللي يشاركوا ثلاثة مرات. هذوما ديران برون شارك ولا ما شاركش؟ ايش بيك تعمل لي كيك؟ واحد، اثنين، ثلاثة. هذوما هم، شكون الثالث اخر؟ لا نباتوا. احنا لا لا لا، زوز زوز، هذوما زوز هي قلت لي زوز. بالعباد قرار. اي كهو، برون، اي برون لعب روسيا، لعب قطر، وهذا والسخيري. تحب تخمم ولا؟ لا لا، كهو، هذوما هما الزوز الاخرين، اي. هذوما هما اجابه صحيحه، ثاني اجابه. انت قلت لي زوز هما، donc هذوما هما الزوز. انا قلت لك واحد، اثنين، ثلاثه. شنو؟ قلت لي زوز، معناها زوز ملاعبيه، ملاعبي واحد، ثلاثة ملاعبيه. قلت لي زوز ملاعبيه، قلت سخيري وبرون، صحيت. شنو نقول؟ انت قلت لي شكون الزوز ملاعبيه. ما قلتلكش زوز ملاعبيه، قلت لك شكون هم الملاعبيه اللي موجودين في الليستة في 26. صحيحه الاجابه، صحيحه الاجابه. صحيح. اتعدى. ما فهمتش تحب ترد. تعمل لي في الضغط. normalement انا نقول لك راك غلط ونبدا فرحان اني انا غلطت، تو انت صحيح. باهي، question ثالثه: في اي مدينة منتخبنا الوطني باش يلعب المقابلة الثالثة في المونديال مع هولندا؟ كان تحب نعطيك احتمالات نعطيك. en tout cas مش في المكسيك، في امريكا. باهي، donc عندك غوادالاخارا. والا تاع انا كريستينا، خلطت على انا كريستينا. اي واليخاندرو اي. غوادالاخارا، لا مش غوادالاخارا. استناني، والا ميامي والا كانساس سيتي. كانساس سيتي. كانساس سيتي، كانساس سيتي، مش ماما حاجة من غادي، ما مش هي البلاصه. لا، محضر روحه. والله صحيحه بصح، ثلاثة سؤالات وثلاثة اجوبه صح. لا، خاطرك انت قلت لي باش اسئلة صعيبة وتر شنو، وانا شك في حاجات لا محاله. باهي، قداش فما من ملاعبي في البطولة التونسية يشاركوا في كاس العالم؟ قداش فما من ملاعب، يسمح ال question، من البطولة التونسية يشاركوا في كاس العالم الحالي؟ باهي، خلينا نبدا بتوغاي اللي يلعب مع l'Espérance ومشارك مع المنتخب الجزائري. déjà هذاك الوحيد من البطولة يشارك. من لا لا، واحنا خمسه، احنا خمسه، خمسة ملاعبيه، خمسة ملاعبيه. استنى استنى استنى، خمسة ولا ستة؟ في القائمة خمسة ملاعبيه من البطولة التونسيه، نثبت عليها هذه sûr، وتوغاي، donc عندك ستة ملاعبيه. مش ملاعب اخر في لا لا. من جنسية اخرى؟ جنسية اخرى يلعب في البطوله. ثبت يا أخي. لا لا لا، لا. اللي نثبت عليه مبروك نثبت عليه، جاتني المعلومة هذه قبل، معناها خمسة ملاعبيه من المنتخب. جيت قبل ما ندخلوا لهنا. لا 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 لا، من قبل حكينا فيها. bon، خمسة من البطوله، ما هو على شكون مش ياخذوا الفلوس؟ جمعيات باش ياخذ الفلوس في تونس، وقت حكينا عليها، فهمت ولا؟ ها قمرها بالفلوس، شكون الجمعيات؟ انت ستة ملاعبين الكل في الكل. خمسة من قائمة يعني، وعندي الاختيارات. توغاي وعندنا توغاي. خمسه، ستة ولا سبعه؟ ستة ستة. اخر قرار؟ اخر قرار. اخر قرار، وقرار كذا المرة هذه غلط. هاي هكا. خاطر عندك سبعة ملاعبيه الكل في الكل. لا لا. عندك ستة في l'équipe nationale، شيخاوي، بن حميده، زيدوا ملاعب الشواط وثلاثة جوال، يوليو ستة توانسه. لا، l'équipe لا، لا. nationale يلعبوا في المونديال، معاهم توغاي يوليو سبعه. غلط، يجيب هذايا صحيحه يولي كيف كنتي بالضبط، جاب 3 على 4. هذا موضوع ديما عنده علاقه، اخر سؤال، بالملاعبيه و les sportifs، وانتم كنتم ملاعبيه و les sportifs. باش تبني عضلات قوية وتصلح الانجه نتاع العضلات بعد l'entraînement، بعد l'effort، بعد ماتش، شنو هي الحاجة الاساسية اللي لازم تتوفر في النظام الغذائي نتاعك؟ بروتين، c'est bon، من غير ما direct. تعطيني، من غير شنو هذه سهله. شنو البروتين؟ فسر لي انا كيفاش معناها. شنو هما الاحتمالات تاعك؟ قلت ترى. يا ودي تو اعطيني انت شو كيفاش يلزمهم يكونوا البروتين. شنو هما الاحتمالات نتاعك؟ سامحني، نبدا بثلاثة الاجوبة صحاح مرتني بهم. توا الاحتمالات: الياف، كافيين، وبروتينات، et surtout نحكيو على البروتينات عالية الجوده. بعد l'effort يلزم باش تحافظ على الكتلة العضلية نتاعك، خاطر كي يبدا effort كبير donc يصيروا des micro-fissures في les muscles، هذوكم يتغطاو بال récupération نتاعهم تصير بالبروتين. الاجابة نتاعك صحيحه. البروتين. صحيح. البروتين، الكافيين قبل l'effort باش والاخرين بعد l'effort. وبعد l'effort البروتين. بارك الله، كلها البروتين. بروتين يو برو امريكا. قاعد ترجع بها، انت قاعد ترجع بها l'effort معناها في والله كل مرة. نشرب فيه. بعد التنس. لا، بعد التنس لا، التنس ما يستحقش. حتى l'effort قوي زاد. لا لا والله لا، معناها ناخذ يوبرو. صح يا خويا. مش خاطر pub ولا حاجة معناها. والله ايه نسأل معناها فيك والله. انا ناخذ معناها حتى كان pub، هذاك هو الحق، معناها باش نقولوا حاجة ما فهمناش. معناها نشريها لداري نشريها. ممتاز، صح يا خويا. يعطيك الصحة. صحة وبالشفاء. باهي، 4 على 5. 4 على 5، يعدل معز بن شريفية في انتظار quiz يوبرو أخرى، ونشوفوا شكون ينجم يحطم على الرقم هذا بعد 4 على 5 معز، 4 على 5 قصراوي، إن شاء الله في حلقة وأنت أخرى تشرب؟ نشوفوا شكون. أنا شوي كل بروتين. برا نرجع لبلاصتنا. آه برا. تضعف يقويك. تزيد تشارجي يشارجيك. يجيو باش يهبطوا وانت تمشي. ترخ يبوستيك. en première. ويوقفك على ساقيك. Et en coupe. Bravo Nidal. 24 جرام بروتين، يوبرو، قوي بدنك. منتوج مصادق عليه ومعتمد من قبل الجمعية التونسية لعلوم التغذية. اه يا سيدي، فرحنا بالقصراوي، تبارك الله، معناها كان في المستوى الحق معناها. الله انا غالب، إن ذكرت شاء الله. توغاي ونسيت الواحد. الله كان ركزت شويه، ركز، قلت امورك. question ساهله كانت على الاخر، اما ال question اللي عندنا احنا شنو le côté اللي ما نعرفوهش على المنتخب الياباني؟ خلي الناس peut-être اللي ما تعرفش المنتخب الياباني ايش فيه، ما فيش، شكون المنتخب هذا اللي باش نلعبوا له ان شاء الله 5 نتاع الصباح في ال vestiaire هذا، ونرجعوا للبلاتو نحكيو على اهم الخصائص تاع المنتخب هذا. تونس على موعد مع التاريخ في المباراة رقم 1000 في المونديال اللي باش تكون محط أنظار العالم. جمهور النجمة والهلال يستنى في ردة فعل بعد الهزيمة القاسية أمام السويد. مهمة مش باش تكون سهلة بالكل قدام منتخب مصنف 18 عالميا ويشارك للمرة الثامنة في كأس العالم، رغم أنه أفضل إنجاز ليه في المسابقة هو بلوغ الدور ال16. اليابان تقعد في التاريخ ان شاء الله. ربي زاد مردودنا يكون يقعد لنا تاريخ ولا ويقعد تاريخ حتى لصغار صغارنا، وان شاء الله ما يقعد، ان شاء الله يقدر مردود يخلينا ما نحكيوش عليه جملة ونحاولوا نتفاداو. اهلا وسهلا، مرحبا بكم، تحية ليكم وين ما كنتوا، تحية ليكم، نشكركم ديما على الاهتمام، نشكركم ديما على المتابعة والوفاء. حصة جديدة من spécial Coupe du Monde نسمة سبور، المرة هذه قبل سوايع، قبل تقريبا 7 سوايع من بداية الثاني مقابلاتنا في المونديال، نلعبوا ضد منتخب اليابان. ان شاء الله تكون فما réaction، ان شاء الله تكون فما رده فعل وروح خير برشا مقابله السويد. السويد اللي نذكر لعبت معنا ماتش واليوم لعبت ماتش اخر، طبعا نكتشفوا النتيجة ونحكيوا على النتيجة هذه ومدى تاثيرها على الخيين لهنا في الدار، نقولوا في البلاد ومدى في الدار. تحية لكم مرة اخرى، نسلموا عليكم، نسلم على كل الحاضرين معنا. تحية لايهاب المساكني، نتمنى له ان شاء الله سفره ميمونة. ايهاب مسافر شباب، وتعرفوا ايهاب راهو يقعد اكثر من جمعتين في تونس، يتقلق ياخذ طيارة وينطلق على روحه يبدل الجو، وكالعادة ما يتفرجش على مقابله l'équipe nationale، يروح يحكي لنا عليهم. تحية لايهاب المساكني وتحية لمعز مشرفيه اليوم موجود معنا، مرحبا. مرحبا في نفس البلاصة. يعطيك الصحة خويا، مرحبا خويا بالخيال الموجودين بالمشاهدين ومتابعين معناتها نسمة. مساء النور خويا، مساء النور زاد كيف كيف حمدي قصراوي. مرحبا بيك اسكندر، مرحبا بالخيال الموجودين وبالناس اللي تتفرج فينا. مرحبا، تبسيمه معناها محلاه كلها تفاؤل. مرحبا سي وسام. مرحبا اسكندر، حسيتك بديت بالجارديانات باش تمشي لل milieu تو. والله العظيم برافو. قصدها؟ لا مانيش قصدها، ما برافو، اما عطيتني معناها سبب هكا مقنع. مرحبا بالخير، ان شاء الله ان شاء الله ماتش كبير يتعدى ان شاء الله. يا خويا ان شاء الله. زاد هكا علاش قالوا من الجاردينات الوسط terrain، خاطر عندنا وسط terrain واحد اخر اليوم فرحانين ان يكون موجود بحذانا، اللاعب الدولي السابق، لعب في برشا فرق، في الترجي، في الافريقي، خارج تونس، كان موجود لعب في النرويج. اكيد كي نسمي ثلاثة بلايص هذوما تعرفوا انه اليوم معنا في الدار في نسمه سبور، ومعنا ويشرفنا تواجده واحد من احسن الناس بصراحة. نحبك برشا، نخلي الكره على جنب اخلاقيا، اللي تحب عليه انت من احسن ما تعرف في حياتك، واحد كما خالد المولهي شرفنا برشا تواجدك معنا. مرحبا يا خويا. مرحبا يا اسكندر، الشرف لي انا باش نجيب حذاك ونجيب حذا الاخوان ما شاء الله نجوم معاك في البلاتو، نتبع فيك الحقيقة، ربي يفضلك. وعجبني ال concept على الاخر يا خويا. مرحبا، وشرف باش نكونوا معاكم اليوم. تعرف عمره ما ضحك حمدي قصراوي هكا توا، عمره قالوا لي راهو من اللي بدات l'émission راهو ضحكه ليه تبسيمه ليه. شوف سبحان الله اليوم جاي خالد المولي، هو من اللي بدينا يسلم ويضحك، يسلم ويتبسم. شنو السر خالد؟ الله اعلم، كان فما سر قول لنا عليه. فما الارواح هكا في الدنيا تتقابل. 10 خلوده، 10 nationale ترجي بعد ترجي، تعرف من وقتاش؟ لا من الصغر، من قبل من عام 2000، من عام 2000 2001 ما شاء الله. فرق génération انتم 2001 كل مع بعضكم كنتوا ولا 2001؟ وسام خلطت علينا. انا وسام 99 بدينا 99 junior équipe nationale. وسام كنا معناها فرد بيت نباتو من ال junior لل espoir لل senior. هذه 10 خالد 2001 وقتها les Jeux Méditerranéens. Donc 2001 في الزهرة يا حسرة. قداش عندها تو معناها؟ 25 سنة. من وقتها ما شفتوش بعضكم؟ لا لا لا، قعدنا من وقتها، قلت لك 10 من وقتها. وخالد شوف الحقيقة معناها الموجودين هنا انا وسام معناها تو عمره ما تجبد الموضوع، فهمت؟ هذاك اللي يبقى في الكورة تو معناها كي نقول وسام خويا معناها، ولعبنا ضد بعضنا دربيات وكذا، ونمشيو l'équipe nationale نباتوا فرد بيت، وبعد الكورة قعدنا اصحاب، وذاك اللي يقعد في الكورة. كيف كيف خالد، كيف معز مانيش فرد génération. معز علاقتي بيه اخرى، معز علاقتي بيه اخرى. وقتها انا نكور في l'Espérance، هو وقتها cadet معز. Cadet وقت ما خلطتوا ترينتوا مع بعضكم ولا ليه؟ ما خلطنا تريني équipe nationale بعض في l'équipe nationale. Voilà لعبنا ضد بعضنا، لعبنا ضد بعض ستاد وقتنا في ستاد. اي تقعد كان علاقات والله. تعرف يا خالد ساعات واحد كان جايب حاجة ينجم يعملها راهو في les coulisses اللي يصير بين وسام وحمدي باش نحكي كورة Club Espérance، اقسم بالله تموت بالضحك. راهو اللي فيه وناس قابله لقانون اللعب، وساعات تطلع tension وتهبط فيسا ويرجعوا مع بعضهم، تقول كي الفار والقطوس، ومن بعد تلقاهم مع بعضهم الولاد داخلين مع بعض. معناها l'image الصحيحة نتاع ال rivalité والتنبير بين الجيران وتلقى عندهم كل ساعات في les coulisses. كان نصور الشيء هذاك ويهبط للناس، خلي يشوفوا بالحق الملاعبيه ولا. كشخوا clubistes كيفاش يعيشوا بالحق. وداير عندنا من بعد مكشخوا clubistes يحكيوا على l'équipe nationale، راهو باش تسمعوا كلام حلو برشا. اسهلوا في ال tunnel كي نبداو داخلين نلعبوا في درب. والله. حتى شو نبداو حتى قبل بجمعه في l'équipe nationale وين ندخلوا للديربي، حتى سلام كي يعيط لي من نخزر. بالحق وسام. وغادي وين. ديما وعليه. هكاك نركز concentration بالنسبة لي. ضيع لك حمدي، ضيع ال concentration كي معز مسكين. مش ندخل فاز اخرى. تو الكسراوي يحكي على وسام بات معاه في l'équipe nationale، حتى كي كمل جيت équipe nationale بات انا وسام. 12 13 انا ومعز زاد فرد بيت. يرقد 18 ساعه. ما انا قلت لك معاك في l'équipe nationale. يرقد 18 ساعه. يا سيدي ان شاء الله ربي يدوم في عشرتكم ان شاء الله كله. مرحبا بك خالد، باش نحكيو على ماتش مهم ل l'équipe nationale مع اليابان، باش نحكيو عليه بكل تفاؤل. وفي اطار التفاؤل نحب نقول لكم انه هولندا ربحت السويد 5-1. déjà لبس المريول. Déjà جيت معناها بمريولك وعارف ال score كيف يكون هكا 5-1، score كبير معناها يخلينا نندموا على الماتش اللي عديناه مع السويد ونقولوا السويد هاو طلع ما طلعتش équipe كبيرة برشا. من احنا الموضوع نخافوا على غدوه، خاطر زاد كيف كيف اليوم احنا امام حتمية الانتصار، ثلاثة يلزمنا 3 points في ماتش الجابون باش نقعدوا حيين لاخر جوله، ولهذا حاجة معناها تعقد شوية الامور. انتصار هولندا اليوم يعقد الامور في مقابلته مع السويد، يعقد الامور بالنسبة للمنتخب اللي نتمناه في كل الحالات انه يعدي ماتش كبير مع الجابون. ماتش حاجة اللي خسرنا ضد الفريق اللي normalement ما نخسروش معاه. البداية كانت خايبة برشا. يعني entre parenthèses اللي السويد هو l'équipe بالنسبة لنا احنا كنا نجموا نعملوا معاه حاجة. اللي normalement في المتناول. اللي normalement par rapport الزوز الاخرين كان ال morceau اللي تنجم تاكل معاه حاجه. ما نعرفش كنت تفرج شوية قبيلة شوية في الماتش تاع السويد وهولندا؟ ما تفرجت الماتش كامل. هولندا قوية برشا ولا السويد؟ لا، هولندا قوية برشا. هبطت équipe معناها كل واحد في بلاصته. يبشرك بالخير، يبشرك. هولندا معناها ما رحمتش، معناها كملت حتى بعد الخامس، à part الخمسة بونتو ما ضيع ثلاثة اربع فرص اخرين زاد. بالله معناها انت يبشرك بالخير. معناها كي تسهل هكا يا اخي، فما توا في ال poule نتاع فما équipe معناها تلوم على روحك انت. عباد راهو تحضر، عباد تخدم، عباد niveau مستوى عالي. معناها نحن جايين تو باش نشوفوا شنو امور هولندا. اي ليه ما انا ديما قلت لك حبيت نشوف est-ce que قويين. هولندا قوية اكثر معناها من اللي كنا احنا نتصوروا، قوية في بالنا بها، اقوى منا برشا. راهو niveau ما يرحمش راهو. معناها الجابون قويه. انت l'équipe اللي ربحت اليوم معناها السويد كلات 5 من عند هولندا. هولندا شدتها الجابون 2-2 وكان ماتش مش سهل، معناها باش يوريك اللي وتفهم زاد انه الجابون morceau كبير اليوم بال score هذا. donc نحكيو على مقابل تونس والجابون، تقريبا اكثر واحد باش يكون مسلط عليه الاضواء في الماتش هذا هو المدرب الجديد، هو الناخب الوطني الجديد ايرفي رينار. نعملوا هكا طله وتذكير صغير وقت كيفاش وصل لمونتيري، شنو اهم ما قالوا في ال conférence de presse قبل مقابلتنا اليوم مع منتخب اليابان. ايرفي رونار المدرب الجديد والناخب الجديد للمنتخب التونسي. بعد الهزيمة القاسية أمام منتخب السويد، الجامعة تتخذ قرار التخلي الفوري عن خدمات المدرب صبري اللموشي اللي حسب الأغلبية يتحمل السواد الأعظم من مسؤولية الهزيمة المذلة. تفرج فيها من هنا حتى توفى ال Coupe du Monde. لكن دوما جاء الخبر نتاع قدوم هيرفي رونار، بدات الناس ترجع فيها حتى شوية امل، تحب تشوف équipe nationale خير في الماتشات اللي مازالوا، انطلاقا من ماتش اليابان. اربع حصص تدريبية، منهم حصة وقت اللي دوب ما خلطت يتسمى، يعني ما كانتش حصة بالحق تدريبية كاملة 100% فيها كل شيء، لكن ثلاثة حصص تدريبيه. يقول انه زاد شاهد المنتخب في الطياره، شاف اكثر من 13 ماتش تقريبا الكل في الكل بال résumé وغيره. به خلينا نمشي ساعة للسؤال الاولاد، نحب نعرفش خالد شنو المطلوب منه اليوم بالضبط، شنو يلزموا يعملوا هيرفي رونار في الماتش نتاع اليوم، شنو نستناو منه؟ est-ce que نستناو منه انه يبدل complètement وجه المنتخب الوطني التونسي ولا وجه اخر وكوره اخرى و peut-être نتائج اكبر من المتوقع؟ ما نعرفش، خاطر الناس تستنى في ماتش كبير و réaction كبيره، والا فما حاجات معينة يلزم يصلحهم بعد. مازال الوقت نحكيو عليه، وعلى bien sûr مؤكد مازال الوقت نحكموا عليه. شوف، انت قلت عمل 4 séances، في 4 séances شنو نجم يبدل l'entraîneur؟ voilà، هذاك مش حاجة كبيرة في الوقت. القصير. donc هو في جاي في وضع باش يصلح ساعه، باش يصلح الحاجات اللي رام بال visionnage، خاطر الخدمة نتاع l'entraîneur ماهيش terrain برك، عنده ce qui est sûr ال cellule de visionnage نتاعو، باش يخرجوا له les séquences اللي احنا كنا فيهم باهيين وكنا فيهم خايبين، وباش يشوف ال groupe الكل، ماذا بيه يشوف maximum de joueurs وكل joueur شو نجم يعطي. ومن بعد زاد فما ال visionnage على l'adversaire، كي يعمل من بعد يعمل ال constat نتاعو ويحط l'équipe اللي يلزم. نستناو منه اليوم sincèrement اللي عنده assez d'expérience ولا هكا، peut-être هي كلمة الحساب كلمة كبيره، اما على شنو لازم النقاط اللي نحاسبوها عليهم بعد الماتش تاع اليوم مع اليابان؟ والله ما تنجمش تحاسبه حساب كبير ياسر. شنو entraîneur، شنو طالب من entraîneur؟ ما اختارش ال groupe، ما راناهش assez de séances باش يحط l'empreinte نتاعو. تنجم تطلب انت اليوم، تطلب منه باش يصلح ما يمكن اصلاحه، باش يخدم على ال côté mental، باش يطيح ال tension le maximum، باش يطيح ال pression le maximum، باش يعطينا ال plus نتاعو ك entraîneur expérimenté، خاطر رانا منتخبات كبيره، رانا في ال Coupe du Monde هز تيتروات، donc الوضعيات هذوما ce qui est sûr جاو في ال carrière نتاعو. اليوم هو مطالب باش يعطينا un plus surtout على ال côté mental نتاع الملاعبيه. الراجل النفسي اللي يحكيوا عليه ديما كان الراجل النفسي. وكيفية تحضير l'équipe لل match نتاع اليوم، كيفاش يكونوا motivés، كيفاش déjà ال discours نتاعو، راهو عمل discours بصراحة في مستوى عالي جدا باش ي dégage الساعة ال pression الموجوده، باش يحط زاد الملاعبيه كل واحد قدام مسؤولياته. donc من بعد هو ce qui est sûr مع ال groupe اللي جاو معاه باش يحط une équipe اللي تكون solide par rapport فما موجود ك qualité في الفريق نتاعنا، زاد par rapport المنافس اللي هو منافس قوي. هو حمدي، هيرفي رونار جاء اول سلاح استعمله وهو نقطة من نقاط القوة نتاعو هو ال discours نتاعو، طريقه الحديث نتاعو، les messages اللي يوصلهم. ال discours نتاعو معروف déjà، الناس الكل تتذكر اللي صار في ال mi-temps نتاع السعودية والارجنتين في ال Coupe du Monde في قطر، واللي هو ماتش تاريخي للسعوديه، ربحت الارجنتين وقتها. فما حتى ملاعبيه، ناخذوا الامثلة نتاع ملاعبيه يتكلموا على تصريحات المدرب هذا والا le discours اللي مروا للملاعبيه اللي راناهم. par exemple سونزو لاعب المنتخب الزامبي يقول احنا كان يمن بينا اكثر مما احنا نمنوا برواحنا، يقولنا كي يتكلم يردنا حاسين اننا قادرين على الفوز على اي فريق. سالم الدوسري لاعب السعودية يقول راهو كلمات المدرب بين الشوطين كانت مهمة جدا، وقتها يحكي على مقابله الارجنتين. زاد كيف كيف ساندي توليتي من المنتخب الفرنسي، ورينا المنتخب الفرنسي للسيدات، تقول ملا discours ملا خطاب، تقول ريتو التاثير نتاعو من خلال الطريقة اللي بدينا بها déjà المقابله، يعني حتى قبل المقابلة في ال vestiaire تلقى يكمل يوصل في ال message نتاعو، يتكلم مع الملاعبيه. فما زاد ايف بريسي، نحكيو هنا على لعبه المنتخب الفرنسي، زاد كيف كيف تقول انه بعد ما يتكلم كل ما نحبوه، معناه اول حاجة نحبوا نهبطوا لل terrain، ما عادش عندنا حاجة اخرى نحبوا نعملوها كان نهبطوا لل terrain. تاثير ال discours نتاع المدرب على لاعب، وانت كنت لاعب وانت زاد كنت مدرب، شنو التاثير نتاعو بالضبط؟ شنو نجم يعطي الملاعب؟ بالحق ساعات الملاعب يكون كيما نقول لك راهو حتى ساقيه يهز فيهم بالسيف في الحركه، يولي يحس في روحه طاير طيران من خلال ال discours هذوما. هو راهو اليوم اسكندر، راهو ال discours مش كان في الكوره، راهو حتى في شركة ولا في منظمة ولا معناها اي انسان شادد قاعد يدير في مجموعة راهو مطالب باش يكون عنده خطاب باهي. ال communication عندها دور كبير. نجيو نحكيو في الكره اليوم، كي تشوف اغلبية المدربين اللي ناجحين، راهو اليوم المدرب مش كان technique و tactique وتكون تفهم في الكره، لا، لازم يكون عندك message يخلط للملاعبيه نتاعك. تقريبا نفس دور المعد الذهني. صحيح، donc c'est un manager، هو معناها manager اللي chapeauter l'équipe الكل. معناها يلزمك يكون عندك خطاب اللي باش تخلي الملاعبيه نتاعك يكونوا motivés، وتخلي الملاعبيه نتاعك معناها يكونوا معناتها في ال course. و la preuve، عندنا des entraîneurs هنا في تونس قويين برشا في l'entraînement وقويين برشا في ال tactique، لكن صفر في ال communication، ما عندوش، ما يربحش ال vestiaire بلغه ال vestiaire. تو فوزي بنزرتي، انت اليوم فوزي بنزرتي شنو قوته مثلا؟ منه منه. ما قوته صحيح و discours قوي. discours قوي فوزي، فهمت؟ Donc اليوم المدرب هذايا، ماناش باش نحكيو على المدرب وعلى التاريخ نتاعو، que ce soit في ال communication، que ce soit في les résultats اللي عملهم مع المنتخبات اللي شدهم، معناها قامه من القامات. اليوم قبيلة تسال في خالد شو باش نستناو منه، ما عندك ما تستنى منه. اليوم جابوا انت 4 jours ولا 3 jours من الماتش، منهم séance، اربع séance ات، منهم séance décrassage. حتى séance l'avant-match مش و séance l'avant-match مش تعمل mise en place شوية vivacité. Donc الحقيقة انا بالنسبة لي كان نكونوا ذكيين، ريتك التقييم كل خيبه امل، نقول تحب نكملوا في هذا ولا بعد؟ لا لا، من بعد. donc ال discours نتاعو اليوم مهم مهم برشا. اللي باش نربحوه منه هو كالعامل الرجه النفسيه، ريت الرجه النفسية نحكوا فيها، نتصوروا ينجم، خاطر الملاعبيه ممسوسين برشا. به الرجه النفسية والملاعبيه الممسوسين بال discours، فما ساعات ملاعبيه عندهم des limites فنيا ولا حتى بدنيا، معناها صحيح انه ال discours ساعات يمس في المخ نتاع الملاعب والامور الذهنية تكون على العال، ينجم يعوض النقص هذاك العامل الذهني. ينجم يحكي معاهم فرديا وجماعيا. فما joueur ات ما تحملش معناها تحكي قدامهم في groupe، تنجم تشد وحده، على مثلا تشد مثلا gardien ولا axial ولا مثلا ما قامش مقابله كبيره، مش لازم تحكي معاه قدام ال groupe، تجيبه وحده تحكي معاه، توريه مثلا الاخطاء اللي عملها في الماتش ولا كذا، وتقول له راني معمل عليك، وتصير على اي joueur واي كذا رانا معملين عليك، فهمت؟ حتى ال joueur بيدو يحس انه نفسانيا يقول والله عيط لي وكبر بيا وخلاني اني موجود في ال groupe وانه يمن بيا. هذاك علاش راه دور المهم برشا، surtout في 3 ايام راهو la tactique لازم كل شيء في المخ، لازم يخرجوا عبارة des guerriers كل يوم، 26 joueur يخرجوا من باش يلعبوا، عبارة راهم باش يحاربوا. يخرجوا في ال top نفسانيا، ما يكثرش عليهم وما ينقص، يعطيهم ال dose اللي تخليهم يهبطوا المقابلة مركزين بالكدا ويعرفوا ايش يعملوا في ال terrain. هو الرجل النفسية وتنجيك معز، خاطر باش نشوفوا زاد بعض التجارب وقت اللي يتبدل المدرب في وسط ال compétition، في وسط المونديال. شوفوا بعض التجارب نتاع مدربين وقت اللي خرجوا، شنو نتائج المنتخبات بعد ما خرجوا وقتها وبدلوا déjà المدربين نتاعهم. يعني تقريبا طبعا نشوفوا نفس النتائج الكل ماشية في des matchs nuls، يعني بعد خسائر مشاو في des matchs nuls، ما فماش الحق معناها نتائج اخيب من اللي تعديت، النتائج تتحسن شويه. ولهنا ما نعرفش كي نشوفوا انت ايمان بالرجل النفسية ذاك علاش صار التغيير هاو. par exemple حتى وقت اللي نحكيو على النتائج نحكيو على تصريحات هيرفي رونار، يقول لك كان وقت اللي الناس الكل في بالها بيك انتهيت، انت لازم تكون عندك القدرة باش تعاود تقف وما تستسلمش. ديما ناخذه من كلامه هو، شوف قداش يعدي في des messages هيرفي رونار في الندوة الصحفيه، يقول كان ماناش مصدقين اللي رانا احنا نجموا نربحوا نروحوا لديارنا خير. هذه déjà message واحد اخر. ومن بعد تحكي على التشكيلة الاساسية وهنا باش نحكيو عليه، يقول لك راني قررت شكون باش يكون الحارس الاساسي اما ما نجمش نقول لك، يقول لك حتى الملاعبيه راهم مازالوا ما يعرفوش، والتوا déjà التوا قبل تقريبا 7 سوايع وحتى حد ما نجم يعرف التشكيلة وال formation بالضبط بالضبط. يقول لك رانا مازلنا حتى واحد فينا ما يعرف شكون باش يلعب، الملاعبيه حتى حد ما يعرف، باش الناس كنت تقعد مركزه للاخر. وهنا حكينا فيه المرة الاخرى وقلنا شكون يخبي وشكون يخلي من الاول الكوارت مكشوف والملاعبيه تعرف شكون باش يلعب شكون يلعب. كي تبدل، قلت لك بالتاريخ، يتبدل المدرب تصير الرجه النفسية وتصير ال réaction. تتصور انه ينجم يصير الشيء هذا في ماتش Japon؟ خاطر نلعبوا مع منافس بصراحة خير من المنتخب اللي لعبنا له السويد في الجولة الاولى. إيه، قبل كل شيء هو باش نبدا بالكلمة اللي كمل بها هو قبليك، قال parler c'est facile، نجم نتكلم معاك تو قد كان اقوى منتخب في العالم، تبقى اللي في terrain شنو يكون شي جول. ينجم زاد هو يحضر ذهنيا و moral وكل شيء، ومن بعد خويا تهبط sur terrain نجم كل شيء نتعداو بجنب الحدث. معناتها تو تبقى تو اني قلتها المرة اللي فاتت. المقابلة هذه مقابله اللاعبين. اما انت كي تشوف فيديو تاع اللي هابطين في ال page تاع ال fédération تاع l'équipe nationale بصفة عامة في l'entraînement، تشوف اللاعبين مفرهدين، تشوف حازم مستوري رجع يضحك، فما زاد اسماعيل الغربي كيف كيف تحسه معناتها joueur معناتها رجعت له روح جديدة. هذاك هو. نحب نفهم حاجه، مثلا سمعتها انا اللي ملاعبيه كانوا يتشكيوا من صبري لموشي وبرشا ملاعبيه ما همش فرحانين معاه، وتو كما تقول لي الناس رجعت لها الضحكه، نحب نعرف معناها. المونديال. ليلة طويله، مش حاجة تتاكل خويا. هكا طولت عليك الليلة عادي تعمل هكا وهكا والماتش الصباح حاجة تتاكل. انا ديما كل واحد ايش بيكم طيب لنا خايب، نجيو بحذاك ناكلوا خايب، ما كلتي انا خايب. والله على ال question هذه بالذات كنت محضر روحي وانت حرقت لي المفاجاة. هو كلمني انا باش نجيب لكم شيف يا سيدي اليوم طيب اكثر شيء منها شفته باش حتى وتعرفوا. تو تعرفت عليه الحقيقة. والله يعطيك الصحة يا حمدي، اقسم بالله راك تعجبني كيفاش انا عامل سيناريو كامل باش نكلم الراجل ونقول له تفضل يجي، قال لي هو تو تعرفت عليه. والله يا خويا وفين الفيلم هذاك؟ مرحبا ادخل direct، السلام عليكم. لا تنوقز لا يحزن. بالله العظيم يا حمدي انا فهمتك. شنو احوالك خويا؟ ça va؟ ايش قولك بجاه ربي؟ هذه كل جمعه وكل ماتش كل هكا حاجة هكايا ça va؟ الحمد لله خويا. بالحق راه مش عاجبتهم الماكلة، وين طيبونهم؟ مش عاجبتكم الماكلة؟ والله جملة. هو تو هذاك كان جاع معز ربي يقدر الخير، donc تشخشيخه باهيه معناها. انا باش نشخشخوها بالكدا. والله جوك احلى جو. قد ما نشخشخوها في ماتش جابون اقل شوية. ذاك اختصاصك انت. شوف عنك باش نريقلوا لهم امور، هذه باش تريقل لهم امور مش طيبة. احنا باش نعملوا عجة بالمرقيز. ما شاء الله ça va الولاد عجة بالمرقيز. عجب المرقيز c'est bon مريقلين. مريقلين. تشدكم للخمسة. بلا مش حاجة برشا من الماتش. انا الناس هذوما يلزمهم برشا عجب المرقيز. باش تعمل نقولوا عجب المرقيز باش نحكيو كان bien sûr على سيكام. ما شاء الله. donc الطماطم اللي هي كل ملحة ما تغيب على الطعام. اي سيدي هي موجودة في كل دار والناس الكل تستعمل فيها. واليوم في سيكام باش نستعمل زوز انواع. باش نستعمل سيكام الاولانية باش نستعمل tomate concentrée المحرحره، وكي نقولوا عجة تنجم تكون كان موزوزه وحاره معناها، ما نجموش نحكيو على حاجة. مغرفه هي مغرفه الملاعبيه خلينا نحرحروهم خلي شوية. donc الطماطم هذه راهي بالرسمي حاضره معناها من غير تنجم حتى ما تزيدهاش هريسه. صحيح. عملنا راهي باش نزيد هريسه باش نفرح بالجماعة. واحنا رانا دينا خفيفة وماذا بينا كل شيء ما يشدش وقت وتبدا محرحره. لا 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 مريقله على الاخر. bien sûr باش نحكيو على ال gamme الجديدة نتاع سيكام اللي هي ال ZRP. شنو ZRP؟ اللي هي لا اله الا الله محمد رسول الله. شوف ورقتك. صحيح. zéro résidu de pesticides. جو قلت صحيحه ما غلطتش. ومادام ZRP وفيها ال concentré زاد اللي فيها والحاجة الباهيه في الطماطم هذيا اللي هي tomate pelée اللي هي ما تضيعلكش برشا وقت، لا تستحق طماطم فرشكه باش تقشرها وتقصها، هذه حاضره. طماطم فرشكه مقصوصة مقشره جوها احلى جو، تستعملها directement وبنينه و pratique على الاخر. عندها علاقة ZRP بحاجة هكا مبيدات فازة بقايا هي صفر بقايا مبيدات. نفهم شوية جو باهي في العالم. امور مالا باش تكون حاجة شبابه برشا وبنينه برشا، خليك تريقل امورك دردارك اي حاجة شايف تحب اي سؤال في الكورة اي معلومة تفضل. الحاجة الوحيدة اللي ما نسالش عليها حاسبنا انت بالعجه واحنا نحاسبوك بالمعلومات. OK مريك ربي يفضلك يعطيك الصحة. هاي خلي واحد يقول لي الماكلة هكا ولا هكا كولوا ما ترقدوش قبل الماتش. باهي خلينا نرجع نحكي معكم على الجابون ان شاء الله ربي يحرحرهم زاد حتى هما هذوكم. الماتش هذا مع منتخب قوي، منتخب قوي وحتى في ظل الغيابات الموجودة فانه زاد يقعد قوي. كان فما اهم خصائص المنتخب هذا خالد نعرش اكثر حاجة يمتاز بها المنتخب هذا. احنا ديما كي تقولوا شباب نقولوا جري وسرعة وانضباط تكتيكي، حتى الامور الفنية ما نحكيوش عليهم برشا، معناها التكنيك نتاع الملاعبي والمهارات ما نحكيوش عليهم برشا. ما نعرفش est-ce que تو تبدلت الامور ولا. المنتخب الياباني عنده خاصية ساعة اللي هو على ال système نتاعو en 3-4-3 توا ça fait 2 ans يلعبوا هكاك ما يبدلوش، même حتى بداو خاسرين الماتش الاخراني في 2-1 ضد هولندا وقعدوا بنفس ال système. donc عندهم des repères ب système معين. فنيا التصويره هذه. اي، انا اخترتها وتو نقول لك علاش. فنيا ريت ما قلتيش عليها واحد. كيفاش؟ فاجئتني به. الولاد يعطيهم الصحه، ما يخليو شيء. Sur le plan technique، ملاعبيه اللي يلعبوا simple mais عندهم changement de rythme، que ce soit بالكورة والا نعرفوهم les Japonais قويين على ساقيهم، عندهم une certaine vivacité اللي يمتازوا بها من قبل، خفاف. Donc يا rythme يا changement de rythme بالكورة ولا individuellement. تو كيما هذه مثلا، l'action هذه نتاع ناكامورا سجل عليها. لا، اجي ورينا message، تحرك على خالد. Juste. هكا من هنا خير، كان تحب تاخذ. شوف l'action هذايا هدف التعادل نتاعهم ضد هولندا. ناكامورا اللي هو يلعب l'excentré gauche يدخل الوسط. عندهم خاصية ساعة في وقت les centres ولا les passes en retrait، ديما تلقى اربعة ملاعبيه في وسط ال surface، minimum اربعة يستناو. وهذاك علاش هو ال taux de réussite نتاعهم في les matchs، que ce soit les matchs amicaux لعبوهم ولا في les matchs officiels، ديما يسجلوا اهداف، ديما خاطر يخلقوا التفوق العددي في المنطقه. حاجة اخرى، كي تشوف الفريق الكل هذيك من 10 ملاعبيه راهم واقفين في 25 متر، ال10 هذا تشوف Japon كلها غزل، يعني فما حتى حد التالي. Donc لهنا par rapport les adversaires اللي يلعبوا لهم، اي فريق يتيح التالي راهم هما بطبيعتهم يقدموا، ما يلعبوش en sécurité. الناس كل ي presse ويحاولوا اي كورة يخسروها يعملوا un contre-pressing ويفوكوا في نفس الوقت. هذا يخليهم ديما ضاغطين على المنافسين تاعهم. احنا par rapport هذه par exemple، هذه غلطه عملها المنتخب الهولندي، لانه لو خلى ملاعبي القدام شو باش يعملوا هم؟ باش يخليوا معاه على الاقل واحد défenseur وراه، وباش يكون واحد اخر ملاعب واحد قدامه باش ما توصلوش الكره. Donc لهنا وقت اللي انت ياسر توخر، automatiquement هما يقدموا لك، تخسر الكره، يعملوا un contre-pressing و même temps انت ما تنجمش تعمل les contres نتاعك ولا les transitions نتاعك. Donc هذه احنا الغلطة هذه عملناها ماتش بلجيكا. لو ترجع لبعد الهدف الاولاني اللي كلي ماتش بلجيكا، هاك الناس كل نغزروا الكره، العشرة التالي ورا ال ligne نتاع الكره، ما عندنا حد القدام، et avec ça ماركيت. هولندا نفس الشيء، الكلهم في ال défense، ما خلاو حد القدام، avec ça ماركيت. هذه ناكامورا ماركيت. Donc لهنا très important اليوم اللي يكون مثلا باش نلعبوا، كان باش نلعبوا défense en bloc لازم، خاطر هما فريق فني وعندهم les solutions، لكن زاد لازم نحضروا les transitions نتاعنا. مش هكا؟ لازم يكون عندنا ملاعب، un joueur d'appui القدام، باش كي وقت ناخذ الكره يا يعطينا profondeur directement يا نتركزوا عليه باش ياخذوا les ailiers ولا les milieux relayeurs. ان شاء الله نطبقوه الشيء هذاك، ان شاء الله نتصور. نتصور بال visionnage ce qui est sûr باش يشوفوا surtout اللقطة هذه تاع يعني tactiquement عندها معاني كبيرة ياسر. المراسل، نتصور وقت اللي الصورة اللي حطيناها وعلقت عليها وعلى التمركز تاع الملاعبيه، certainement فما كود تحط باش هما طلعوا هكاك. وحنا شفناه يعمل في les codes، شفناه في الماتش الاول les codes برشا نوامر، ياخذ تابلو الكبير يهز الملاعبيه والملاعبيه يبدلوا. مش شكون فيكم فهم على الاقل numéro من نوامر، فهم كود من les codes؟ شكون فك الشفرة منكم؟ ما نعرفش، فهمت حاجة منه وسام؟ فهمت حاجة؟ Des systèmes يتبدلوا، des systèmes تاع jeu باش يتبدلوا، تلقاهم ترينيو عليهم في l'entraînement وهما يعرفوهم حافظينهم، وهو تلقاه باش ما يقعدش يخسر برشا وقت كي يهز ال signe هذيك يولي هما يعرفوا كيفاش باش ظاهره تبديل système. تبديل système يتصور. كما في ال basket، كي مثلا مش يعملوا tacle basket، يعمل signal. وانتم مش حتى في ال corner فما signal منه، signal من غادي على كل كوره؟ Les balles arrêtées. اي balle arrêtée معناتها تهز يد، تهز زوز، تهبط تشد ال classe نتاعك. اما تشوف، انا فهمت حاجه، par exemple الحمراء هذيك وش عليها ال chiffre 1، zone hachurée، donc هذيك zone. كيف فما ثلاثة كيف كيف. لا لا، هذه اللي على اليسار هذيك démonstration تاع zone، يعني فما حاجة par rapport لل zone هذيك. يا ما تولي ظاهره. باش يقف. معناتها hachurée، donc يحكي لهم على ال zone هذيك، quelque part peut-être فما مشكل غاديك، فهمت؟ الثلاثة نفس الشيء. والله. فما لا لا، فما مشكل في ال zone هذيك. ال 4 5 ممكن يحكي على ال zone. فما برشا حاجات بخلاف ال 4 5 وال 3 وال 1 وال 2، فما برشا. هاو شنو الناس اللي كان par exemple، est-ce que نجموا نتبعوهم معناها ب les codes اللي تعملوا في الماتش نتاع هولندا، نعرفوا كل كود يطلع شنو يقول، شنو تبدلت وقت اللعبه، باش احنا نحفظوا les codes، ولا باش يبدل complètement les codes في الماتش هذا، عنده des codes اخرين؟ نفس اللقطة par exemple، نفس التمركز في البارح، حط numéro واحد في ماتش ما نعرفش ولا 45 في الماتش الاول، اليوم نفس الوقفة نفس تولي 42 حاجه، يتبدل الكود والا احنا لازمنا نتبعوا اللي عملوهم هما ونطبقوا على les codes هذوك على الميدان باش نجموا احنا نتبعوهم في الماتش تاع اليوم؟ لا، هو c'est sûr اللي تفرجنا في اليابان الماتش اللي فات والماتش اللي قبلها، معناتها باينة شنو تلعب معناتها. هذا يمكن حاجات في وسط اللعبة. الحقيقة كما قال خالد تو مثلا كي في الاولاني numéro واحد تبان نتاع ال zone هذيك، حتى تو انا قعدت نخمم في ال quatre، قلت بالكشي هذيك خويا يعطي passe remise يتعدى، ما صعيبة برشا. ما نتصورش، انا نتصور des signes. des signes voilà نتاع حاجات. لا لا، شوف الثلاثة والاربعة والخمسة متفاهمين فيهم، اما الاولانية نحكي الحكاية هذيك zone، فما يعني zone معينة peut-être فما مشكل في ال zone هذيك ماتش هولندا والا فهمت، هذوما des codes هما يعرفوهم، فهمتني؟ donc باللي باش يكونوا نعرف خاطر نجم نبدلهم الماتش الجاي. حتى اما حاجة مثلا كان les chiffres codés، donc نجم نبدل les chiffres جملة. مرة في ال un وال deux terrain عملوا في ال quatre trois، شنو في ال quatre و cinq تحس ال terrain بالطول، نجم زاد حاجة هذيك معناتها. الله اعلم على نجم، الله اعلم بالحق. اما نلعبوا ضد منتخب زاد وسام تقريبا من اللي ربحناهم في الدورة الودية نتاع كيري كاب 2022 تبدل complètement، نحكيو على برشا ماتشوات من غير هزيمه، مع لعبوا dernièrement مع منتخبات كبيرة ربحوهم كيما البرازيل، l'Angleterre، غيره، معناها ما équipe قويه. حكينا على المنتخب ما نسينا المدرب نتاعهم، المدرب نتاعهم راهو بالله لحظه، بالله تتبع في الماتش تاع كوت ديفوار. قلت لك 2-1 المانيا. ما المانيا قلبت الماتش. المدرب نتاعهم عنده استمرارية مع المنتخب، وهو اللي بدل، ما كانتش ولا 3-4-3، راهي مش سهله، من اصعب ال système اللي تلعب به، معناها extra offensif مع المنتخب الجابوني. ما همش مستانسين بهم، مستانسين ديما في 4-2-3-1، كي تبدل لهم système راهو surtout extra offensif كيما اللي يلعب فيه توا ماهوش ساهل بالكل. عنده خبره، ما يعرف جواراته، حتى اصابات اللي صاروا يحافظ على نفس ال système، ما يخافش، معناها عنده جرأة وعنده معناها يمشي القدام، ما يحسبهاش، ما يوخرهاش التالي برشا، ديما القدام ويضغط عالي برشا. نحاولوا نحن في ال transition نحاولوا نتكاو ونعاودوا نتبلانجيو في ممكن مشاكلهم بين les deux ailiers، deux excentrés و deux axiaux، وغادي كان نجموا نوجعوهم برشا، يخرج شوات مثلا des zones على شيره وتخلط الاولاد الكل من ال deuxième ligne حتى retrait ولا des centres، نجموا نقلقوهم في الامور هذيك. هما الموسم هذا في 10 ماتشوات، العام هذا الموسم هذا نقولوا 10 ماتشوات، 6 انتصارات، 3 تعادلات وهزيمة وحيده، ما خسروا حتى ماتش في اخر 8 مقابلات. كنت نحكي لكم على منتخبات كبيرة لعبوا لهم زادوا ربحوهم، ماركاو 15 بونتو وقبلوا 8 بونتوات، quand même 10 ماتشات تقبل 8 يقبل المنتخب هذا quand même. شو ال système هذاك؟ ال système هذاك automatiquement راك باش تاخذ فيه ال risque، معناها قد ما تمركي قد راك بعد باش تقبل. عندهم gardien باهي، سوزوكي يلعب في بارما. عندهم gardien باهي في بالي، حتى ما عندهمش تقاليد في معناتها ال gardien نتاعهم في بالي بايرن ولا اليوفي واحدة منهم، معناتها يحبوا عليه sûr، خاطر عمل وعنده عمل performance باهي، عمل côté relance، معناتها يلعب برشا بساقيه، معناتها حاجة هكا. ما نعرفش الجول ولا الجول هذا بالذات اللي باش يلعبوا له نلعبوا ضده عنده نقاط ضعف نقاط قوة بالضبط، شنو ال qualités اللي عنده؟ حكينا قعدنا نحكيو شكون يلعب في الوسط بيه، شكون les ailiers، l'attaquant، غيره. بلاش شنو نقطة تعطينا نقطة نحن ونخلق الفرص. لا نحبوا نعرفوا حتى نقطة ضعف. لا محالة بالربوط تلقى في حل. هو تو صدقني un très bon gardien، انا ريت والله pratiquement تتماركا لازمها تتماركا، sinon بالحق ولا ما احنا مانيش في توا في وضعية باش نخموا في نقاط ضعف الجول الحقيقة، معناها تعطينا نخلطوا ونخلقوا فرص وان شاء الله كيف تلعب مع اي كان راهم les détails مهمين. par exemple نعطيك انت les gardiens شنو توا ال visionnage اللي خرجك، انا ساقو القوية مثلا كان هو droitier كي تحطوا يرجعوا له كورة على اليسار est-ce que يعمل contrôle ولا يضرب direct باش تخدم عليه، فهمت؟ نحكي لك حليت لنا الموضوع من l'angle اللي حاجتي به، معناها انا اليوم كان نحب نماركيلو تو قبيلة تحكيوا على نقاط الضعف على الدفاع غيره نجموا نتعداو منه، اللي نقاط الضعف مش معناها راهم ماهوش موجودين، لا لا فما des défaillances نجموا نخلقوها في بلايص معينة من الملعب. ال gardien هذاك كيفاش نجموا نبيغتوه؟ par exemple اذا كان فما اهداف قاعدة تتعود له في les balles arrêtées fébriles، يقعد على الخط يخرج ياخذ، فهمت؟ هذا هو حبيت نقول. قوي gardien قوي قوي متفاهمين فيه، هذاك علاش معناتها لازم اللي على اليسار من الاخر لازم تتحط في بلاصتها، اللي مترو بجنبه. وهذا بدمها معناها لازمها تمشي الكره. بدمها لازمها تمشي يا خويا petit filet، خاطر بالحق معناتها gardien، انا قلت لك معناتها من عملناه في saison في ايطاليا، راهو نحى parade ات، راهو افهم انت، قلت لك البايرن واليوفي راهو عطاو اول gardien هما يحبوا ياخذوا. هو الحاجة اللي لازمنا نخدموا عليها، tant que هو sollicité في ال match، donc فما مشكل quelque part عندهم، مادام يخلطوا لهم les adversaires ولا عندهم ركت لهم زوز وهو نحى اربع خمسة بونتوات، donc لهنا فما حاجه، donc هذا نخدموا عليه. من بعد الكره باش تجي باش يمارك réussite. طيب façon كتبها في 90 مش يشدها. ان شاء الله نوصلوا. c'est un très bon gardien، mais مش ما تماركلوش، فهمت. ان شاء الله نوصلوا، اهم حاجة حتى بال balle arrêtée نحاولوا خاطر surtout les balles arrêtées. في الماتش هذاك كي لعبنا ربحناه، هو لعب فيه الماتش هذاك. هما 2022. ديما نتاع اللي في الجابون ربحنا 3، هو gardien وقت. ان شاء الله احنا نشوف فما كان خير. نلقاو لهم الحلول. احنا لقينا الحل لجمهورهم، déjà جمهورهم حرحرناه، عملنا فيه مع دادي سيبس، وان شاء الله يا ربي الملاعبيه نفس اللي عملناه في الجمهور نتاعهم نعملوه في ال terrain. خلينا نشوفوا الجماهير اليابانية كيفاش تحرحرت اليوم مع دادي شيبس، ومن بعد نرجعوا نحكيوا اكثر على المقابلة. Vous, au Japon, vous avez le sushi et nous, nous avons chips ici. Alors, vous pouvez goûter. Non. It's good. It's good. C'est bon, very good. C'est bon, c'est bon. بنين برشا. Paprika. حلا حلا. It is spicy more than sushi, yes. Sushi moins حلا حلا. C'est pas piquant pour moi. Pour moi. It's spicy. It's spicy. It is harissa. It's good. C'est bon. J'aime beaucoup. Yeah. Yeah, bien, bien. But very good. ترحلوا جماعة. هاي والرحمة ليه دادي سيبس، ان شاء الله الملاعبيه زاد رحمه ليه ودادي سيبس. خلينا نذكر مرة اخرى، راكم تنجموا تربحوا ومازلتوا تنجموا تربحوا، ومازال الربح موجود ومازال الباكو موجود كالعادة. شنو نقولها احنا؟ اقلب الباكو وتربح الباكو. صحيت حمدي خسارة، اربح الباكو وقت تقلب الباكو، اربح الباكو point com، هذاك ال site اللي تدخل عليه وقت تقلبوا الباكو تلقاو les données ديما تعمروهم وتحطوا اساميكم وغيركم، ديما القرعة موجودة، 15 واحد مازال ربحها معانا، مازال القرعة، حتى اللي يلعب يعاود، حتى اللي مازال عنده هكا شك انه ما ينجمش يطلع في القرعة يزيد يلعب، ان شاء الله زينا الناس الكل. donc تدور الباكو مع دادي شيب تربح الباكو، ان شاء الله زينا الناس الكل. pub باش نعاودوا نرجعوا. هاي يا سيدي رجعنا، وما شاء الله الولاد كل مازالوا في forme. شكون فيكم باش يرقد ويعاود يقوم للماتش، وشكون فيكم باش يصبح directement؟ خلينا نفهموا ال système، انا بيدي ما نحب نفهم شنو نعمل. انا نصبح. صبح direct. انا presque كل يوم. صبح ما عندكش مشكل. فرش من 4 ل 5. مازلت ترقد 10 ولا؟ لا ما عادش. لا كل شيء معك. ولا يخدم في اخر نهار فرقه يخدم. شنو باش تعمل؟ انا نرقد ونقوم. اي علاش بهت انت كي قلت لك نرقد ونقوم؟ علاش عملت الصبح هذاك ومن بعد يمشي، خاطر من الوقت هذاك معز. لا الاكثرية كالعادة تصبيحه. تصبيحه زاد تصبيحه. والله يا حمدي انا مشيت معاك في بنيت. فما شكون يحب يحل، اقسم بالله شدوني. شكون يقوم par défaut؟ قالوا لي راهو يلعب على البرود في التنس، راهو هذاك وقت قومان. هذايا نعرف شكون، نعرف شكون هذا، عبير sûr. باش نقول لك يا اخي نخبي عليك. وفما شكون يقوم يحل يستفتح عن الخمسة، يستفتح يبدا. ربي يعينه خويا، ربي يجيبه في ما تقوليش تحكي على لا ما تدخلنيش في الامور. لا خاطر هو بركة قعد معناها كي اللي هو قلت له يا وش خصت يا خويا؟ مش ضحك عليه. لا اللي هو انت مؤسس. اسمع اجا كول باش تصبح كذلك باش يجينك. لا نرقد، لا نرقد. مالا كول باش ترقد من بعد بالكدا. شوية تناوش باهيين مع الشهية، منك تتناوش مع الشهية ومنك نسلك ونجاوب. اللهم مقرين يستفتح بكري ما نعرفش ممكن. هو مقرين تقعد. باهي للصباح تقعد موجود. اخويا مرحبا بيك. هاي فرحة بيك زاد الشهية اليوم ما شاء الله. ما سمعوا خالد مولي زاد كيف كيف. شوف الدنيا اخويا، انت لك حرية الاختيار. تفضل اقعد خالد، اقعد خذ راحتك، تاكل مرتاح، تجاوب مرتاح. شو نقول لك؟ حتى ال quiz باش يتعدى مرتاح. quiz زاد مع الشهية وهي موجودة معنا. donc احنا باش نحاولوا، انا راني مشكلتي انا نسال، نحاول ناخذ حاجاتك هي خفيف ونسالك معاه. هذه راه ما نعرفش ديما نبدا بها، وين نجيب واحد لهنا نبدا به هو اهم. واحدة نستفتحوا بها. كل حاجة ك soft. باهي خلينا نبدا. ابدا تفضل. هاي اول سؤال. هاي يا سيدي، قداش فما من ملاعبي في القائمة الحالية للمنتخب الوطني التونسي كان متواجد في الماتش الوحيد اللي ربحناه في اليابان 2022 في الدورة الودية وقتها وربحنا احنا المقابلة نتاعنا؟ قداش فما من لاعبي كانوا موجودين في الماتش هذاك، في الماتش اللي ربحناه، الماتش الودي الوحيد اللي ربحناه امام اليابان، واليوم موجودين في القائمة باش يلعبوا؟ نجم يكونوا موجودين 5، 6 والا 7 ملاعبيه. 5، 6 والا 7 ملاعبيه. الماتش لعب 2022، عنده 4 سنين كمان. هذاك نتاع كيرينا. ربحناهم وقتها. 3-0. ربحناهم وعملنا ماتش باهي برشا. نذكر دحمان يلعب، نذكر علي العابدي يلعب، بكر صخيري يلعب، ديلان ممكن، شكون اخر؟ شوف والله باهي، كان تقعد انت تخمم انا ناكل في عقل. ما نصورش 7، 5، 5. من وقتها لتوا تبدلت l'équipe، 7 ياسر. والله 6 5. ياسر، 5 صحيح؟ والله 5 يا خالد. اي ما راك مضيع شوية انا. والله 5. C'est bien. هما bon. c'est bien. بن سليمان. اه والله. الطالبي. بن سليمان. عبدي، دحمان وحنبعل. bon انت الاسامي شو هكا وهكا. اما العدد نحاسبك على العدد. كل ماركة البونتوات نهارات 3 بونتو. اه صعيبة هذه، نسيت الماتش لا نتذكر score. باه. 3 مش موجودين في الليستة في جيم. الليستة. باهي، نذكر بالرمضان، فرجاني اي. انا لازم نقرب له l'effort تعمل فيه باهي على الاخر. اليابان، تونس، نتصور كان باش ناخذوه يعطينا فكرة كبيرة على البطولة اليابانية والكره اليابانيه، ينفعنا. عاود لي. في البطولة اليابانية وخصائص الكره اليابانيه. كان نكلموه هكا باش نقولوا شنو احوال الجابون. اه جبالي، جبالي. صحيح. عصام الجبالي، فرجاني ساسي، بن رمضان. تستحق نعاونك خاطر عملت effort كبير. يعطيك الصحة. انه 5 ملاعبيه، عرفت اللي فما 5 ملاعبيه وجبت زوز من 3، déjà لازم نعاونك. لا لا لا. كول كول بابا كول. باه. نتغذى قبل السؤال. فكرتني في وسام. قداش من مرة تونس ربحت المقابلة الثانية في دوري المجموعات في المونديال؟ احنا ديما نلعبوا الماتش الاول، الثاني، الثالث. قداش من مرة ربحنا الماتش الثاني؟ 70، لا، 98، لا. هما 6 ماتشوات. 2002، لا، 2006، لا. تخمم خمم. يجي عندك باش تعطيني des propositions ولا؟ تحب des propositions؟ هو الاقرب اللي عمرنا ما ربحنا الماتش الثاني. خاطر 78 ربحنا الماتش الاولاني، هذاك هو le seul. 0، 1، 2. باهي، خلي باش نبدا، ما عنديش، ما نعطيش réponse هكا. بديت تخمم خير. اي باهي، 8 عندنا 78، 98، لا، بعد 98 شو عملنا احنا؟ 2002، لا، 2006، لا، 2010 ما لعبناش، 14 ما لعبناش. 6 ماتشات. 18، 18 ربحنا الماتش الثالث quoi. معقول. 22. احنا ربحنا الماتش الثالث 18 و 22 زاد ربحنا ظهر. لا، 22 خسرنا مع استراليا الماتش الثاني. لا، نحكي على الماتش الثالث ربحناه. فرنسا. انت قلت لي الماتش الثاني ولا؟ لا لا لا، انا قاعد نمشي معاك، j'enchaîne. لا لا لا، نتذكر الماتش. انت قلت لي قداش ربحنا. من الماتش الثاني، جولة ثانيه. لا، حتى ماتش. 0، والجواب صحيح. 5 خسائر وتعادل، صحيح كلامك، 5 خسائر وتعادل في الجولة الثانيه. قداش من مدافع تونسي، هنا صعيبة شويه، مركز في كاس العالم في تاريخ مشاركاتنا من 78 توا؟ قداش من مدافع مركز؟ اصبر عليه شويه. عندنا bon علي الكعبي وذويب 78. لا، خليني واحدة واحده. سايبوه سايبوه، تو ماشي صحيح. كيف يدخل واحد تغلطوه؟ كعبي، ذويب. 98 مركز اسكندر، ذاك هو البونت نتاعنا بينالتي. يخلينا هاد نذكرها مش صغير هذا يا حمدي. يحب يغلطك باش ما تضرش الحكاية اللي انت 4 على 5. 2002، 2002 بوزيان هكا ولا؟ صحيح، والله صحيح. اي، مركب بوزيان coup franc ضد بلجيكا. باهي. اما استنى عاد. 2002 هذاك هو اللي ماركي. 2006 راضي. راضي. السعوديه. اي، 4. بعد شنو؟ 10 ما لعبناش، 14 ما لعبناش. في قطر. في قطر نذكر بونتو اللي ضد ماركات ديلان، هو اللي ماركا بالراس ضد بلجيكا. ديلان برون، ديلان من روسيا وقطر تماركا بونتو واحد ديلان. voilà، و 22 احنا توا مش نحكيو على 22. انا قلت لك صحيح كلامك، بين 18 و 22 ماركا بونتو واحد مدافع قعدت l'édition هذيا، ça y est انت راك presque. voilà، هيك هو، donc مازال واحد في 22. لا، وفاو ال 22، احنا تو 26. نحكي لي 22 ماركاش défenseur. ça y est، وفى الموضوع نتاع 22، انساه، قعد 26. Y compris. اي bien sûr، قلت حتى تو انا قاعد. انا الاخراني، لا لا، اي حتى ستة. ستة. ستة، voilà. خويا احتراماتي. بعيشك، بارك الله فيك. زيد حاجة؟ جايزة. لا لا، شوية. لا لا، جايزة جايزة. لا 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 لا، لا، ما نتعشاش. لا والله ما بالك غاديك كان لازم، تفضل. هذا معز. ولا تراش كيفاش. لا، نعطيه المعز ما. اعمل على الشباب هكا، افرح بهم. انت قاعد فرح بالجماعه. خلينا نشوفوا الجماهير التونسيه، الجمهور التونسي قبل المقابلة نتاع اليوم، شنو هي الانطباعات وشنو يستنى من l'équipe nationale. Allez, allez, forza ragazzi! Allez, allez, forza ragazzi! يا مش يا مش يا واحدة واحدة للفداء، لا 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 لا، شوف البلاد عامل حالة. ان شاء الله تكون مربوحه المرة هذه، j'espère avec l'entraîneur الجديد، وان شاء الله عطاه حيوية جديدة للفريق، donc ان شاء الله يعملوا كان الخير. والله نحبوا الملاعبيه يلعبوا على المريول، نحبوا نشوفوا جوارات تاعنا يكوروا كيك، فهمت؟ يربحوا يخسروا يتعادوا مش مشكل، اعطينا يكوروا على المريول، ورانا ديما وراهم في الربح في الخساره، ديما ورا تونس، ان شاء الله ينورونا، فهمتني؟ غدوه ومربوحه ان شاء الله تونس 0. ان شاء الله غدوه الجماعة يعملوا طرح باهي، يشرفوا تونس ويشرفوا الوطنية. بالطبيعة احنا جينا على تونس نطلبوا حاجة واحدة من الجوارات، القلايب القلايب، وبعد ال résultat اللي يجي 1-0. الحقيقة تونس باش تكبش التالي وباش ناخذوهم ببونتو ونسكروا اللعب ان شاء الله. كيف ولا كيف هو بالضبط؟ انا كيف هو، احنا خايفين في كل شيء. شواتي ماركي بن حميده يوقف في l'attaque بتاع الجبهة. احنا جينا باش نعاونوهم، ندزوا معاهم، entraîneur جديد، ambiance جديده، وان شاء الله غدوه نربحوا ان شاء الله زوز بلاش. ان شاء الله بقدره ربي رابحين ان شاء الله، شواتي ماركي، وان شاء الله تونس كامل تكون فرحانة، والمهم يلعبوا رجال وكاو. دابا تو Tunisia deux. لا، نربحهم ان شاء الله. فما جرينتا كبيرة برشا جاية مع الجوارات، فما 3-0 الخداع. تعرف 3-0 3-0 last time 3-0 3-0. شكون شكون شكون. يا عباد الحمى، هلموا هلموا لمجد الزمن، لقد صرخت في عروقنا الدماء، نموت نموت ويحيا الوطن. والله شيء يعمل كيف نشوفوا التوانسة الموجودين ومازالوا يتبعوا، ناس جاي على خاطر تونس، ناس جاي على خاطر المنتخب، خاطر drapeau والراي، ان شاء الله يا ربي يشرفوهم غادي الملاعبيه ويفرحوهم، يفرحوا التوانسة الكل اكيد كما كانوا يحكوا الاولاد، اللي باش يصبحوا واللي باش يقوم بكري بالتصاور هذه، ان شاء الله يا ربي تتعدى للملاعبيه، ان شاء الله هال énergie هذه تتعدى للملاعبيه في ماتش كبير ان شاء الله اليوم للمنتخب الوطني التونسي. قاعدين نتمناو ان شاء الله زيد غدوه وقت اللي نتقابلوا نحكيوا على الاماني هذه تحققت، مش مرة اخرى هكا تكهرب شوية الامور، لكن بحول الله عندنا الثقة، عندنا ثقة في الرجال هذوما باش يكونوا وراء المنتخب الوطني التونسي ويدزوا معاه للاخر. الفائدة الملاعبيه يكونوا في المستوى، فائدة زاد الاطار الفني يعرف يتعامل مع مجريات المقابلة، وان شاء الله زينة المنتخبنا. نحب pronostic، تكهنات في سفيسه، تكهنات شوف بالقلب بالعقل بالواقع باللي تحبوا وتتمنوا كما تحبوا انتم. وسام ديما نبدا بك انت يا زلمة. 1-1. 1-1. un partout. 1-1، كلكم تقولوا 1-1 كالعادة. باهي معز. لا لا، المرة فاتت الوحيد اللي قلت 1-1، 2-0. 2-0 Japon. ال Japon هكا حقك. خالد كرة ذي كرة انا نقول لك 2-0 تونس. من الحاجات وتقول تشوف انت باش يصير. المخ يقول كاسحة 2-0، القلب يقول 2-2. على القلب ذا تشبعوا على قد قلوبكم الباهية، نحبكم تاكلوا معايا، خلينا نمشيو للشيف بجاه ربي نشوفوا. الدنيا والكسكسي مش حضر لنا، خلي باش حتى واحد فيكم ما عادش يجيني مرة جاي يقول لي راك ما كلت هكا وهكا وبتنا جيعانين وغيره، ما فرحتش بينا، فرحت بينا شيف ما شاء الله. طاهر امورك واضحة، حاجة هالخ déjà من الريحة من قبيلة صدقني فات ال concentration وفات كل شيء، العباد ولات تحكي في حكايات اخرين بخلاف اللي محضرين. شربوا خويا الزيتون. ريت كيفاش الريحة، اهم حاجة توريت par exemple الريحة نتاع السيكام تاع حتى الوحيد اللي نجم يقيم الشيف هو حمد الكسر. بالله يجيبوا الوحيد اللي نجم يقيم. امورها واضحة هكا، الامور واضحة طاهر الدنيا. هنيتني عليهم باذن الله. اخر مرة يقولوا لي الكلمة راه في رحمك خبزكم دنيتكم. تفضل اجا منا يا عم، اجا منا يا خالد، اجا منا يا بابيش. احنا انا في التقييم في VIP تاكل في الفريجيدير، اجا هذه الطاولة تتسمى في VIP تاكل VIP لهنا. هاي يا سيدي التقييم كسراوي ما كنتش تدوخ. عندك يا ودي نجم يقيم الخبرة تقول نجم يقيم غير ما ياكلوا. تو كي يشوف بركة بالعين bien sûr. شاف الطاهر هذيك خلي لهم ال mi-temps الثاني من بعد، مازالوا راهم هذوما للاربعه وقتاش الماتش الخمسة déjà للخمسة مازالوا يتكيوا على الموزع ما يتعشاش في الليل بعد عندي العشاء في الدار، عنده العشاء كمل هنا كل هذايا تنسيك في العشاء يجي بعدين هنا. هاي يا سيدي اسمع الاولاد راه باش ياكلوهم بعد الجماعة هنا الصباح مساكن ما تبداوش تعرفوا عليها. اول ما قال. هاي يا سيدي هاي امورنا واضحة. هاي كسر انت ال note، انت اعطينا ال note. طيب كسراوي فيسا واعطينا ال note. خبير من الاولى تعطينا. جيكم مكة انا صراحة معناها نتاع سيكام ولا سيكام؟ لا الزوز الكل خاطر تاكلها من سيكام ومن يدين. صحيح شنو تحب من الزوز؟ باش تاكل طماطم 100% déjà 100% naturelle معناها. بسم الله. اي ما شاء الله ال expert numéro واحد مش في تونس كاو، في افريقيا في البلايص كل، في الضاحية الجنوبية، في الضاحية الشمالية ما شاء الله. يا خويا صح، يعطيك الصحة طاهر. صحة merci beaucoup، نورتني. هو juste مع معلومة أخرى لازمنا نقولها قبل ما نغادركم معناها. عندك الف حق. اليوم ما لازمناش نساو jeu concours. ناكلوا نغادروا نخرج نعملوا دور. علاش ما عطيتش رأيي أنا تقعد في ال jeu؟ في بالي c'est bon. نشكرك يعطيك الصحة. OK merci beaucoup. والله بنين. صح شوية صح من بعد ناكلوا مع حرة شوية. مش باهي لك. ما هو خاطر déjà استعملنا déjà ال tomate نتاع سيكام اللي هي déjà فيها الهريسة وأنا زدت هريسة. ممتاز جدا. جوكم على جو. juste فما information لازمنا ما لازمناش ننساوها اللي هو ما لازمناش ننساو ال jeu concours نتاع سيكام اللي هي اخر اجل فيها le 24 جوان. 24 جوان مع عيد ميلادي. مع عيد ميلاد معز هذاك اخر اجل، الناس الكل تلعب والناس الكل ان شاء الله يا ربي من الرابحين والناس الكل تتبنى تو. شكرا لكم الاولاد، يعطيكم الصحة. يعطيك الصحة. طاهر زاد كيف يعطيك الصحة شيف. شكرا خالد. شباب يجيو خذوا بالكم خير ان شاء الله زينا المنتخب الوطني التونسي. ان شاء الله ربي غدوه نحكيو على تونس فرحانين ديما ان شاء الله. المرة هذه الاماني ان شاء الله تتحقق. يعطيكم الصحة انتم اللي تبعتونا، اسهروا صبحوا قوموا للاربعه والخمسة تفرجوا في l'équipe nationale. ان شاء الله ربي كلكم تكملوا الماتش ما كومش خايبين، وان شاء الله الناس الكل تكمل رابحه وفرحانه. ان شاء الله زينا l'équipe nationale، ان شاء الله زينا لتونس، وغدوه نتقابلوا ان شاء الله.